بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة من حلقات ديال الجرائم. الحلقة ديالنا اليوم واحد القضية كنا خدمناها، والناس تيقول لنا، تيقول لي: السي الخراز، هضرنا على القضايا اللي خدمتي انت. نعم، في 40 عام ديال البوليس قضايا كثيرة خدمنا، قضايا كثيرة خدمنا بزاف بزاف بزاف، surtout في الشرطة القضائيه، ناهيك عن الامن العمومي اللي كنا خدامين فيه في الدائره، ناهيك على الحياة اللي دوزتها في الهيئة الحضارية وحضرت الجرائم كثيره. ولكن راه انا انسان، حتى انا تنسى، حتى انا تنسى مع مرور الوقت، حتى انا تنسى. وسبحان الله العظيم، الله عطينا هذا النسيان، تنساو. راه حتى والدينا من ماتوا، نهار اللي ماتوا بكينا وقلنا: والله ما ننساك امي، والله ما ننساك ابا. ولكن الله عطينا النسيان باش ننساوهم، ماشي تنتناساوهم، ولكن تنساوهم، تيبرد قلب عليهم واحد شوية بعد ما كنا تنقولوا واحد النهار اللي كانوا ماتوا فيه: والله عمرني ما ننساك. ولكن تنساو. تنا تنساك بحالك بحال الناس، تنسى قضايا. ولكن كاين بزاف الاخوان اللي خدموا معايا بزاف في المغرب، سبعة المدن كما قلت لكم وجوج ديال المناطق حدوديه، اللي تيتصلوا بيا وتيقول لي: واش ما عقلتيش الخراز؟ واش ما عقلتيش الخراز؟ واش ما عقلتيش الخراز؟ تنشكرهم، تنشكرهم بزاف بزاف بزاف. او اخوان تيجيو يجلسوا معايا وتيجيو مساكن. كاين اللي تيسافر تيجي تيقول لي: جيت نشوفك. تنسلم عليه، لان شحال من عام ما شفتو، تنعنقو وتيجلس معايا، تيقول لي، نقول لي واحد l'affaire كذا كذا، واش ما عقلتيش؟ خدمناها، مشينا فيها هنا وهنا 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 وهنا. نعم، تيفكرونا في هاد الحويجات وبعض القضايا اللي كانوا كبار وخدمناهم ومشاو لنا من بالنا. ماشي خدمتهم نقول انا خدمتهم، ولكن خدمناهم، لان في الشرطة القضائية ما يقولش واحد انا درت، ولكن تيقول درنا، لان القضية تتخدم مع مجموعه، مع une brigade، الفرقة الجنائيه، فرقه الابحاث، فرقه ديال القاصرين، الفرقة الماليه، des groupes ديال خمسة ستة الناس تيخدموا واحد القضيه. اذا ما تيبقاش واحد عنده حق يقول لولايا او انا اللي درت او انا اللي درت. هاد القضية هذه وكانت في بداية الثمانينات، وكانت الحال سخون ديك الساعه، ماشي الحال سخون جو، الحال سخون ديال الجريمه. كانت الجريمة موجودة والجريمه كثيرة في ذاك الوقت، كثيرة في ذاك الوقت بزاف بزاف بزاف. وكان المجرم رابح رابح. كانوا ما عندناش وسائل لوجستيكيه بزاف باش نخدموا، ما كانوا شيء. في البداية ديال الثمانينات داك السيارات موجودين وكذا وكذا، كنا تنكملوها من عندنا ولا من عند الناس ولا كذا وكذا. سيارة واحدة تتلقى في الشرطة القضائيه، سيارة واحده، هذه يخدم بها، هذه يخدم بها، هذه يخدم بها، هذه يخدم بها. للاسف واحد النهار خبرونا بانه واحد الجثة ديال واحد البنت قاصرة في عمرها شي 6 سنين مرمية في الروضه. مشينا لواحد الروضة قديمه، لقينا كاين على الحيط قديم داير واحد السور، ورا السور اي شي واحد رماها من السور، رمى واحد البنية بحويجاتها. ولكن كما تنقولوا بدات الجثة ديالها تتعفن، بدات تعطي الريحة بالكسوه ديالها، عليها التراب بزاف، عامرة بالتراب ومرميه. هاد البنت هادي بكسوتها، حنا تنشوفوا، بقينا تنقلبوا في ديك الروضة ما كان شي حفره جبدوها منها. هذه مجبوده من شي حفره، لان عامرة بالتراب وفمها فيه التراب وكلها بالتراب، وهذا مجبوده من شي حفره، ولكن حفره ماشي تما. حتى التربة اللي لقينا على البنت، داك التراب اللي عليها ماشي هو التراب اللي في الروضه، ماشي كيف كيف. من بعد المعاينة تبين لنا بان هذه البنت كانت مدفونة وهزوها وجابوها رماها تما. اي كما قال لنا الدكتور ديال التشريح، قال بانها تقريبا دوزت واحد 4 ايام ولا 5 ايام في شي حفره، وهزوها وجابوها رماوها في المقابر. تفهمنا؟ البنت كانت مدفونة في شي بلاصة ما فيهاش ديك التربة اللي كاينه في الروضه، وهزوها من ديك البلاصة وجابوها رماوها الروضه، بحال شي واحد دفنها في شي بلاصة وندم وهزها وجابها للروضه. جمعوا الناس بزاف على ديك الجثه، تجمعوا عباد الله. لقينا عباد الله هاك مع تقريبا واحد الدوار ديال البرارك، دور الصفيح. واحد الدوار كبير، كان مشهور ذاك الدوار كبير، والدوار قديم عنده تاريخ ذاك الدوار، وهاك ديال البراك في امه ساكنة تما. نقول لك واحد تقريبا واحد 10,000 ولا 20,000 ديال الناس ما كاينه تما في ذاك الدوار دوك البراك. وديك الروضة قديم عندهم تما، وداروا الروضة اخرى جديدة ولا تيفنوا فيها، وبقات ديك الروضة قديمة ولات مرتع ديال حنا تعرف، استغفر الله العظيم، حنا الروضة ما تعطوش اهميه، الروضة ما تعطوش اهميه، المقابر ما تعطوش اهميه. راك شوف المقابر دابا اللي باقي تندفنوا فيهم، شوف حالتهم كي دايرة، شوف حتى شي قبر ما تيشبه القبر. هذه من جهه، واحد تيعلي، واحد تيدير الجليج، واحد تيدير الرخام، واحد تيدير الفوق، واحد تيدير تحت، واحد تيدير هذا التخربيق. الطرقان ما بين المقابر ما تعرفهم، دوك المسارب عامرين بالربيع، ما كيفاش دوز. الى الواحد دفن عائلته والديه واحد 10 سنين، بغى يمشي للمقابر ما بقاتش يدخل عندهم، ذاك الربيع وداك الشيء. حنا باقين في ثقافتنا، باقين ما هاد المفتون ديالنا، هاد الشيوخ ديالنا ديال الدين، باقي ما تيهضروا شيء على المقابر وكيفاش يكونوا المقابر وكيفاش نحترموا المقابر. ما تيهضروش على هاد الشيء هذا. تندفنوا كما بغينا. تيقول لك فين القبلة؟ ها القبله، واحد تيديرها، تلقى شي مقابر ديالها، تلقى شي مقابر ديالها، حتى اتجاه ما مقاد شيء، حتى اتجاه ما مقاد شيء. الا مشيت الروضه، هذا مؤسف. وانا شفت بعض الدول الاسلامية كيفاش تدفن، تدير غير داك الشاهد هكا، الشاهد بوحدو، الشاهد، وتخلي الارض مطلوقه كلها ربيع، كلها كذا مطلوقه، ما كاينش بني علي. هذا ما عمر شي فكرة طاحت على شي واحد وبقيت تاخذ تدابير في هذا الشيء هذا. ما تنقدوش ناخذوا شي تدابير ونخرجوا بعد الفتاوي ونخرجوا بعد الاحكام ونقولوا ها الروضة كيفاش غتولينا القدام، يكون شاهد واحد، الشاهد محطوط وتكون الارض ربيع مثلا ويتقادوا. ما عندناش هذه الفكرة هذه. الانسان تيكون لاباس عليه في الدنيا، حتى ولادو من تيدفن تيبغيو يبينوه لاباس عليه في القبر ديالو. في الدنيا تيكون لاباس عليه، من تيدفنوه لاباس عليه حتى القبر، حتى تشوف القبر بالرخام وبهذه باش يقول الناس وهذا لاباس عليه. تيبقاو حتى لا كان كر دوك الملائكة تيقول لهم انا كنت فقيرا في الدنيا، تيقولوا هذا القبر، هذا القبر تيولي شاد عليه ضده، هذا القبر قاعد دار لك ولادك منين جابوا الفلوس. هذا مؤسف والله انا مؤسف بالله. ولا شي قبر مسكين فيه غير شي شاهد وما بناوش عليه، تيبقى يقول شو مسكين هذا، شي واحد فقير هذا مسكين، لا لا شو ما عنده والو مسكين. يلا هنا قلنا هذيك الروضة كانت مهمله، وحنا الروضة متى تكون عندنا مهملة تتولي تلقوا فيها البهايم يسرحوا فيها، الدنيا هانيه، تيوليو سكيريه يسكنوا تما في ذوك المقابر، يدخلوا يسكنوا دوك المتسكعين يمشيو للمقابر. كان تيديروا شي فعايل كبيرة كاع في المقابر، لان كانوا المقابر قدام الدنيا هانيه، ما كاينش اللي يهضر عليهم. صافي، هنا كما قلنا داك الدوار كبير والبلد بزاف، جاو الناس كذا، او تجي واحد العائلة تجري، مراة حفيانه وشعرها كذا وتابعين شي بناتها، تيجيو تيجريو تيغوتو، تيجيو تيغوتو، هذيك هي وها هي وها بنتك، ها بنتك هذه، ها بنتي، ها بنيتي طاحت عليها واحد المراة، هزينا هذيك المراة حيدناها كذا، حنا كنا مغطينها كذا كذا، كحزي لالا تيمبا كحزي هيك حزي بلاتي، عرفناها بحوايجها، خليها مسكينه تبكي عليها بنتها. Bon، جات السيارة ديال نقل الاموات، هزينا ديك السيدة هذه، شفنا ديك الناس اجوا تبعونا لواحد ال commissariat حداهم، commissariat تابعه لهم مدينة الشرطة القضائيه، لانه عرفتي راه امه عباد الله. طلبنا استدعينا واحد القيد، عطانا المخازنيه مع البوليس يدفعوا عباد الله. مشينا لل commissariat، غير حنا مشينا هذوك العيالات دخلوا، دخلت مراة وجوج بناتها، دخلوا تيغوتوا تيتباكاو وهذا وهذا وهذا، تيغوتوا وسط ال commissariat ودونا صداع بحال حنا اللي قتلنا ديك البنت. لا سكتينا، بنيتي طرفها صافي. تروبلات الخدمة ولا رئيس الدائرة تيقول الله يرحم والديكم ديروا من la PJ يا صاحبي، انا هذه الخدمة ديالنا هنايا. وتنقول لا، حنا جبنا هنا غير باش ناخذوا غير معلومات وكذا، واسيدي ديهم من la PJ الله يرحم والديك، ما تجيبهمش هنا. وعباد الله برا هاك هاك، شي تطل من الشراجم، هذا طل هنا، دوك البوستولات يسدوا الشراجم. وقفنا العملية ديال البحث، هزينا ديك المراة وبناتها بجوج، هزينا في الطوموبيل، قلنا allez la PJ، دينا من la PJ. La PJ قلنا لهم واش متيقنين هاد البنية بنتكم؟ يا سيدي شحال دي باش غايبة؟ وسيدي هادي راه اش غنقول لك، هادي راه اسبوع دابا باش غايبة. هو ديكلاريتو قرينا سيدي، فين ديكلاريتو؟ في القياده. ومن بعد. من بعد قالنا سير الكوميساريه ودينا تصويرتها للكوميساريه. هنا كوميساريه ديال تصويرتها هذيك اللي هي تما حداك، سيروا تما ديكلاريو هذيك اللي كنا فيها. واخا مشيت انا، صيفطني الرئيس، قال لي رجع للكوميساريه، صيفطوا قول لهم هذا البحث في افاده العائله، هاد المسطره ديال هاد البنت اللي جابوا لكم التصوير وكذا، وصيفطوا على la PJ. كانت الخدمة شوية مرخوفه في ذاك الوقت. مشيت تما، قلت الرئيس، قال لي شوف مع فلان. دخلت عند واحد المفتش، قال السلام عليكم، لاباس؟ قلت هذيك البنت ديال اللي لقينا جاو داروا واحد plainte هنايا. قال لي داروا واحد plainte، فين هي؟ هو المحضر ديال ما اللي جات وهي التصويره. واش باقي خوتي يدير عندكم؟ كنت تبع الشرطة القضائيه، واخو راه ما تنساليوش مع تبرزيط والمروك والتخربيق، راه ما قديناش وعطيونا. كان شوية الامور ماشي بحال دابا. شدينا هذيك المسطره ديال البحث في العائله، هزيناها، 6 سنين تما كذا، عطاوها لي، ديتها المعلم، قلت لها هاي. قال لي ما كانش في la PJ. قلت لا، كانت عندهم، باقي عندهم، ها هي دابا 6 ايام ولا 7 ايام باقي عندهم، دنيها لي عندهم تما. صافي، على اي تاكدنا بان البنت مبحوث عليها. عاود هزينا امها وخواتاتها وديناهم المستودع الاموات، وقلنا لما تبقى برا والخواتات يدخلوا بجوج، لان قلنا انتم فايقين وقاريين وانتم بنات مثبتين وكذا، ماشي بحال بكم غتدخل دينا هاي لا هنا داخل. ندخلوا، تاكدوا عاوتاني مرة اخرى بان هذه ختنا وها سميتها، ها سميتها، سميتها. هاد البنت كيفاش مشات لكم؟ ما عرفت سيدي. هاد البنت تلعب قدام الدار، وتعرف تما عندنا البرارك مشبكين ولا التخربيق. في العشية كانت تتلعب والبنت طارت. البنت طارت سيدي، ما عرفنا فين طارت، قلبنا تعينا. لان هذا اللي دفنها، اللي قتلها دفنها، لان الطبيب لما غسلوا البنت وداك الشيء قال لك بان مقجوجه معنقها، يخنقها. ولكن هذه البنت ما تعرضتش للاغتصاب، ما تعرضتش تماما، حتى حاجة ما تقصت فيها. غريب هذا الامر هذا. اذا هذا شغل المراة، لان هذه مراة اللي قتلتها، مراة اللي قتلتها على شي حاجه، على شي انتقام. ولكن هذا ماشي راجل، رجل قد اذا كان شي راجل بعقلو يقد يقتلها ما يديرش شي فعيل. اذا كان شي شاب ماشي غرضه في داك الشيء، في الاغتصاب ولا شي حاجة وهي قاصرة وكذا، هذا انتقام، هذا انتقام محدود، اي انتقموا من ديك العائلة بقتل ابنتهم، لم يكن لغاية اغتصابها او كذا او كذا او كذا. هنا بدينا تنشوفوا مع دوك الناس، نبحثوا لهم حسب مع من خاصمين، مع من مضادين، مع من كذا كذا. هذيك امهم تقول انا خدامه في الحمام طيابه، وانا المعلمة عاطيني كل شيء في يديا، وواحد السيدة جات خدامه معانا، وديك السيدة ما تحترمناش، ما تحترمش ال client، تجبد الكارو قدامهم تكمي كذا وهذا. وانا قلت للمعلمه هذاك التصرف ديالها، قلت لها وطردتها، يمكن هي اللي سبب دات لي بنتي وقتلتها لي. شحال هذه تقريبا؟ هذه وهذه واحد الشهرين باش طردات. وريها لينا، هذه هي عدوتك، هذه اللي عندي عدوه. الجيران ما عندك شي حد؟ لا سيدي، ما عنديش جيران. وهذيك السيدة كيفاش عرفت دارك وهي ما ساكناش؟ انت قلتي لنا ما ساكناش، الجهة اللي ساكنة بعاد منك هي في هذه المدينة هذه، كيفاش عرفت دارك؟ يا سيدي راه تسول عليها وتعرفها، تسول عليها وتعرفها. الله، انا دابا ياك ما عرفتش دارها، دابا عطوني وقت نمشي نقلب ونقول لكم فين ساكنه. شنو سميت هاد السيدة هذه؟ قالت لك السمية ديالها وكل شيء عندها عند المعلمة نهار دخلتها، حيت المعلمة متى تدخل شي واحد تولي تجيب la carte، تيخافوا يسرقوا العيالات ديال الحمام الطيابات. يا ربي، دوك الزبائن ديال الحمام اللي تيجيو يعوموا كي تيجيو معاهم الذهب وداك الشيء، تيخافوا يسرقوا لهم الذهب وداك الشيء، تناخذوا la carte ديالها. مشينا عند الطياب، عند المعلمة الحمام، مشينا عندها وراتها لنا. قلنا له واحد السيدة كان خدامه عندي، قلنا له قولي لها شكون السيده. قالت لها فلانه. يا سيدي كتعدي ما بقاتش عندي، جريت عليها، جريت عليها، راه شكاو بها الناس وكذا كذا. عندك la carte ديالها؟ عندي la carte مصوره، مصوره la carte ديالها. مشينا خدينا la carte ديالها، عرفنا العنوان ديالها، امشينا جبنا السيده. جبنا السيدة بعد ما لقيناش في دارها، قال لك راه خدامه، ومشينا نقلبوا على الخدمة ديالها، لقينا خدامه مع واحد السيد pâtisserie تيصوب الحلوى، pâtisserie كبير، تا هي خدامه، العيالات اللي خدامين لداخل. داك ال pâtisserie فيه سبعة العيالات، pâtisserie معروف، تا لقيناها تما داخله. سولنا على المعلم، قال لك اودي انا دخلت هذه واحد المدة شي شهر باش دخلتها، ولكن هي مرا مزيانه وداك الشيء. وتيجي وراها واحد الراجل تيديها، تتقول لنا راجلي. شكون الراجل تيجي يديك من الخدمه؟ قلت لك راجلي يا سيدي هو تيجي يديني. تتعرفي هذه فين ساكنه؟ لا سيدي ما عرفتهاش. تقول لها كيفاش ما عرفتينيش؟ عارفاني فين ساكنه، عارفاني فين ساكنه. قال لك ما عرفانيش. تقول ما عرفاكش، انا خدمت معك في الحمام ما عرفاكش. تنقول لها انا قلت لها قولي لي، هاد المرة فاش كنتي في الحمام كنتي خدامه مزيان، كنتي كان خدام مزيان وكل شيء، كنتي تتكمل في الحمام؟ يا سيدي انا مبليه تنكمل كارو، مجوجه وعندي جوج ولاد، مبليه تنكمل. قلنا لها هاد المراة هادي هي اللي سبات لك خرجتك من الحمام. كيفاش خرجتني؟ هي اللي سباتك باش تخرجي من الحمام؟ لا سيدي، خرجتني مولات الحمام، هذه ما بيني وبينها غير الخير. وشوف دابا هذه تتقول هاد السيدة كانت تدير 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 تدير، وقلتها للمعلمه وخرجتها. الاخرى كاع ما ساقت خبر بان ديك اللي قالتها للمعلمه. قالت لك لا، هذه ما بيني وبينها غير الخير، هذه هاد المعلمة هي اللي خرجتني. جات واحد الصباح قالت لي فلانه نعم، هاك يا بنيتي اللي تتساليني، الله يهنيك، ما بقيتش باغياك. قلت لكم مشيت في حالاتي. قلت لكم تعرف الخدمة عندنا حنا المغاربة يضل معك عام ولا عامين ديال الخدمه، ما تيبغي يخرجك 5 دقائق تيخرجك، الله يعاونك. هذا الشيء كاين وباقي للاسف، وباقي عندنا في المغرب. واحد يخدم مراة قد ما بغى يخدمها، نهار بغى يجري عليها الله يهنيك. يجيب مراة تخدم عنده في الدار، تخدم في الدار، تضرب لي 5 سنين وتضرب معاهم، ولا سيري في حالك الله يعاون. تخدم في pâtisserie، تخدم في كذا، تخدم في كذا، انا بغى يجري الله يعاونك، صافي كاين حتى شي حاجه. وسير هذا مفتي الشغل. للاسف هاد السيدة ما تهمتش هذيك واخرى تهمتها. فين ساكنه؟ قالت لك ما عرفتهاش فين ساكنه. فين كنتي السيمانه؟ خدامه، تمشي في الصباح نجيب العشيه. رجع لهاد ال pâtisserie وقلنا سيدي ما تدخل هاد المراة، ها ما تدخل ما تخرج. الخير المراة ما تدخل مع 7 الصباح، ما تدخلش حتى 8 العشيه. ودير لهم داك مول ال pâtisserie تيدفع الحلوى بزاف، ما عرفت لمن دير لهم، تيتغداو تما وتيصاوبوا غداهم جماعه. وداك مول ال pâtisserie كان ولد الناس كما لاحظنا، كان تيشري لهم اللحم والخضره باش يديروا غدا. قال لك باش ما يضيعوش وقتهم، قال كل وحده فين ساكنه، هذه ساكنة في دوار كذا، هذه ساكنة في هذه ساكنة ليه، اللهم تنطيب لهم باش ما يمشيوش يتغداو وعندهم الساعة ديال الراحة ونبداو يخدموا. عندي الخبز بزاف، عندي الحلوى، عندي بزاف ديال العمل. تيطيب لهم تما. هاد المرة ما تدخلش حتى 7. غنشوف الراجل اللي تيديها. مشينا استدعينا ديك الراجل، لقينا لا جا واحد الراجل، راجل ثابت معقول، تيقول لك هذا انا من خلال الهضرة قلت لي بيني وبينك مرتك تتكمي؟ قال لي تتكمي يا سيدي. خديتها تتكمي؟ قال لك انا كانت عندي علاقة بها قبل ما نتزوجو، تنبغيها وتتبغيني وتتكمي. العجب، تقبلتها تتكمي ماشي شكل. قال لي امها راه تتكمي، امها كانت تتكمي. هنا بغيت نقول واحد القضية شوية غتجيكم غريبه. انا في صغري، في حومتنا، في صغري، وتنقول لك انا راه في الخمسينات، في الستينات، تنعقل انا وانا كنت نقرا في المدرسة الابتدائيه، بعد ما كنا تنقراو في المسيد في الجامع، تنقرا في المدرسة الابتدائية لما دخلنا المدرسه. انا تنعقل كانوا عندنا في حومتنا، في دربنا، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، نبقى نقول السميات، عندي السميات باقي عاقل عليهم. كانوا عندنا واحد العيالات تيكميو. ربما هاد الظاهرة كانت في المغرب في واحد الوقت وانقرضت، ولاو ناس اخرين ولاو تيكميو، ولكن هذوك البنات اللي تيكميو كانوا رجليهم خارجين الطريق كما غنقولوا. انا تنعرف واحد المراة كانت عندنا في الحومه فاسيه، ولادها وهذا وراجلها معلم، وكانت تتكمي وتجي في مثلا تيجلسوا العيالات في الزنقه، السلام عليكم السلام، تجبد الكار ديالها، كانت عاديه. وكانوا عندنا عيالات تيسخروا حنا نيت، هاك تجيب لي وليدي الكارو. وكان ال détail بزاف، وكان ال détail عند مول الساكا، التقسيط، الكارو التقسيط عند مول الساكا. كنا تنمشيو نجيبو، كان Favorite ديك الساعة مشهور، تجي Favorite ولا كازا الا كانت باينه، هاكا وليتي تجيب لي اربعة ديال Favorite، تعطيك ريال تشري حلوة وشي حاجه، كنت تجيبوا لها. وكان تيجيو عندنا عيالات للدار، مثلا بحال واحد السيدة كانت مرضها معنا كاع، مرض الله يرحمها مسكينه، كانت دارت قابله لامي في شي جوج مرات، كانت قابله، وكانت تجي عندنا والسلام عليكم بولادها براجلها بدا، تدخل عندنا للدار وكيدير شوية لاباس بخير، تحط الكارو وتتكمي. كان الوالد تا هو تيكمي، كان بعض المرات تدخل السلام عليكم، تقول له كاين شي كارو تما؟ تيقول لها هكاك عاديه، تيمدوا لها وكانت تتكمي. كانوا عيالات تيكميو، الناس اللي في l'âge ديالي يعقلوا على هذا الشيء، كانوا تيكميو على عيالات عاديين. هذه ما هما بعيالات خارجين الطريق، ما هما بكذا، ما هما بكذا. كانت واحد الظاهرة لما جا يمكن بكري الاستعمار جاب الكارو، ورثوا عيالات ورجال ديك الساعة تيكميوهم، وكانت عادية. من بعد ماتوا دوك العيالات، ما بقاوش طلعوا بنات تيكمي، ولكن هادشي بنات منحرفين وكذا وكذا وكذا. ولكن الان انا ما تنقولش شيء المنحرفين تيكميو، ولكن الان كاين عائلات تيكميو، عائلات محترمه، ناس محترمين، موظفات، موظفين، ناس عندهم مراتب في الدولة كذا تيكميو. ديك la bourgeoisie ديال الكارو باقا تيكميو، الناس عيالات تيكميو، وهذا اللي في الحفلات وداك الشيء تبارك بالكارو ديالها عادي. حنا مابقاوش نذكروا غير هاد نقولوا ارام ديال فيهم وفيهم وفيهم، لا، كاين ناس محترمين عيالات وتيكميو كيما تيكميو رجال هادشي. وكاين واحد الطرف اللي عارفين اخرين شوية مساكن الله يحسن الاوان، هكا مابقاش نجبدهم كل ساعة. على اي، هذا السيد قال لنا بان ما كانت تتكمي وخدها بهذاك الاتجاه اخر. حنا ما سمعنا تتكمي، كنا قلنا التكمي غادي تجينا مصرمله، كانت مراة ثابتة. ما يثبت بان قلنا لا ودي هاد المراة هذه بنتها تقتلات ورموها في الروضة اللي حداهم. وقالت لنا فين ساكنة هي بعدا؟ ما سقتيش الخبر مات؟ قالت لك لا. وفين ساكنة هاد السيدة؟ قلنا ما تعرفيش السكنة ديالك؟ قالت لك ما تعرفهاش هي، مسوتو المروة ما تعرفهاش هي. اذا المراة تاكدت لنا ما تعرفهاش فين ساكنة الاخرى، الاخرى ما عندهاش ما يثبت بانها تعرف دارها. وثانيا هذيك المراة غتهز هذاك الدري البنية وغتدفنها في شي بلاصة قريبه لدوك العائلة، وغترميها في المقابر ديال في ذاك الدوار اللي حدا ديك العائله، وغتمشي تركب جوج طوبيسات تمشي لدارها. لا، ما يمكنش، لا لا لا، لا، ماشي هي، ماشي هي وماشي راجلها. وتاكدنا من هذا الشيء هذا. قلنا المراة شوفي عندك شي عدوه اخرى. عيطها لبناتها، ما عندها حتى شي اداء. رجع راجلها، بات البنت اللي ماتت، بات البنت ما عندك شي عدو؟ ما عندي لا عدو لا مولاي بويا سيدي. عمر شي واحد هدك او قال لك؟ لا سيدي، ما هددني ما والو. رجعنا للحومه ديال فين ساكنة، نشوفوا هاد الحومه شكون شي جارها اللي هنا ولا جارها الجيران اللي قراب. لا، جيران ما كاين حتى شي حاجة، جيران عاديين، الزنقة ديالها ما عندهمش شي جيران عندهم شي ولد اللي قد يدير هادي، ما عندهم شي هذا. حنا تنعرفوا بان دوك الديور دوك البلاد مدصين فيهم الدص، كلهم تيديروا الدص باش تيغطيو. قلنا المسكين اللي ما عندهمش تيخليو غير التربة غير الرمل. قلبنا دوك الديور، بقينا خدامين نقول 5 ايام ديك الحومه هذيك، ولا طحنا على شي واحد، حتى حاجة ما كاينش. ما شي واحد حفر البنت وداها دفنها تما، ما لقيناش. تما ونا طالعين هابطين لذاك الدوار، طالعين هابطين ذاك الدوار، طالعين هابطين، تا ونا معارفين مع دوك الناس. تا ولا واحد تيجيب لنا بلاتي بدا تشربوا غير اتاي، تيجيب لنا شي برادات في الدم مع دوك الناس كذا ولا طاف. راه كاين ولد فلان، هذا ولد فلان سرقوا لك نار الدبز، راه جبد مسله واحد انا بغا يقتلوا هذا اللي قال ولا تذبحك. شكون هو ولد فلان؟ مشاو تندورو من اللي عاود ونديو داك ولد فلان، استدعيو ونديو، تلقاو داك ولد فلان هي جباد مسألة واحد، ولكن عمره ما هضر مع شي بنت صغيرة ولا كذا ولا كذا. تمام، والسيد ما دار حتى حاجة. وهنا نقول واحد خرجه، كاين دابا شي واحد في الدرب تيكون عزكم الله سلقوط، كما تيقول الناس الغيوان، قالوا راها فيه تبقى فيه. دابا شي واحد تيتسرق ليه الحانوت ديالو، انت تمشي عنده، شكون واش شاك في شي واحد؟ اخويا واحد تيتجمعوا كل عشية تما، واحد الرباعه ديما تما يجلسوا على الحشيش ولا الدرب وجلسوا على كذا ولا كذا ولا كذا ولا كذا. تيولوا ولا دوك الدرب اللي تيجلسوا تما تيديهم la PJ. علاش؟ تيقول لك باك تقول هنا مع الشباب ادخل في حالك وانت جالس مع ديك الجماعة تما كذا كذا القنيتيه. دابا شي واحد من توقع عليه شي حاجة، surtout السرقة ديال الدور شي حاجة، اش تيتهم؟ القنيتيه، دوك ولا الدرب اللي غاشد ديال القن تما جوينات وكذا تيتهمهم. اسيدي فيما دوز تلقاهم تما مجمعين، تنسد حانوتي تبقاو تابعين بعينيهم ديما تيتهم. حتى تيكون تيتهم هذوك الولاد واخا يكونوا بريئين، هذاك التجمع ديالهم من اجل الضحك ولا اجل كذا ولا كذا، ولكن تطرا شي واحد شي حاجة في الحومه تيتهم هذوك. حتى تيكون شي واحد سلقوط مدوز الحبس وساكن في واحد الحومه، الحاجة طرات، يقول لك واحد المرة البارح داز في الليل جا واحد خينا دار سلسلة وعلق، تيقول ما يكون غير فلان ولا عاد خرج من الحبس، هو راه دخل على شيك ولا دخل على شي حاجة ولا ضربوا الجرح، وما يكون غير فلان هو اللي يديرها. راه البارح شتو تصورت من هنا وداز من ليه وبقى تيدير فيا واحد الشوفه وتيبغي يسميها فيه اللي طرات. يسموها اما دوك القنيتي اللي في القنت، اما في ولد الدرب مدوز الحبس. داك اللي مدوز الحبس ديما تيكون مسكين متهوم، بحال شي بنت تيكونوا الله يحسن العوان رجليها خرجوا الشواري ولا تمشي تساعد ولا كذا وتدبر راسها كما تيقولوا. الطوموبيل اللي جات في الليل حبسات تما. وتتسمع شي واحد جالس وتسمع شي طوموبيل وقفات، هبطت شي وحده برم، تتقول لها هذه ما تكون غير فلانه جابتها شي طوموبيل، واخا يكون ماشي فلانه كاع، متفاهمين غير ديك فلانه. حتى شي واحد لقى بنته مع ديك اللي خارج رجلها الشواري، واخا غير جارتهم، تقول لها كي داير لاباس، كي داير امك لاباس بخير، تدخل بوها تقول لها هذيك اش بغات؟ غير سلمت عليا، بعدي منها بعدي منها، واش سلمت عليك لاباس بخير، كذا بقات تسل ديك الحضرة ديالك، فهمتي؟ متهم قالوا راها فيه تبقى فيه. الواحد تيكون عنده سوابق ومتهم، راه واخا يدخل سوق راسو تتبقى هذيك التهمة على راسو، تتبقى هذيك التهمة متهم بها. شي واحد تيدير شي حاجة، مثلا شي واحد تيكمي الحشيش، يوقف مع شي واحد تيدوز بواه تيقول له جا خوك مع هذاك، واقف معاه، تيكمي الحشيش هذاك وانت واقف معاه، صافي متهم بالحشيش، غيوريك الحشيش. شي وحده كيما قلت لكم جا خارجه الشواري، بنت واقفة معاه، اش واقفة دير مع هذيك؟ واقفة معاه، ابعدي منها، راه لان متهمه زعما لا تعاديك لا تطليك. هذا هو المشكل، هذا مشكل، وكاين هادشي في ثقافتنا وفي داكشي، ولكن كل واحد يربي ولادو حسب طريقته اللي بغي هو، يربي وليداته حسب طريقته وين هي، يكون صريح معاهم وتذاكر معاهم وكذا وكذا وكذا. ربما حتى ما تلقى شي واحد ولدك واقف مع واحد فيه السوابق، ماشي تدخل ديك اش وقفك معاه، بعد من لا نجلس معاه، شنو قال لك هذاك؟ شي عاود لك في اخبارك كان عنده السوابق، ما عاودكش على الحبس ديالو وداك الشيء ما تيعاودش. واش تيدير دابا؟ خدام دابا؟ لا ما خدام شيء. وغير جالس. واش عيط عليك فاش كنتي دايز ولا غادو؟ لا لا غادرت معاك كذا كذا. ايوا مزيان، يتجنبوا. حتى سلمت عليه، سلم عليه، ولكن ما يمشيش مع شي بلاصة، ولكن لا نجلسوا هنا، لا لا با ما نجلس معاه، الله يرضي عليك. هكا تكون الهضرة، هكا يكون، ماشي هضر معاه. اش جالس هضر معاه؟ ودوز جالس دويها مع ابوك، دوز دوز تيهضر تنويتي. امو المراة تقول مالها مالها، راه واقفة مع ديك بنت عشوشه، ما تحكي وياها، تحكي بنت عشوشه، تحكي معاها، اش كتسكن مع بنت عشوشه؟ كسر الارض هذا، راه سلمت عليها قالت لها كي دايرة امك، صافي. جبنا هذاك الدري كاع جبد موس من الموس، عرفنا تا مسكين راسو خاوي مع فلان، ولا تنقولوا عاون رزقتي شي خبيرة ولا شي حاجة ولا كذا ولا كذا ولا كذا. وقت تعرف هاد الحومه تتوقع فيهم الجريمة بحال هكا، واحد الجريمة تتوقع وسبحان الله، هذوك اللي سولتي يعطيك شي معلومات اخرى غير غلطه. قال لي انت اخويا الله اعلم، اخويا شنو نقول لك، هاد الايام بان ليا واحد خينا وقف ليه في القنت، دار واحد الجلابه قدام تيكني، مشى وقف ليه ودار بقى تيشوف فيا وطلع مشى لهيه، ولا غدا بان ليا واقف ليه حدا ال cycliste تيهضر كذا وتيعطيك شي طريقه وتمشي تبحث فيها، وجباد محمد وبحث واش اختي باش يدير لك خاطرك، صلاة على النبي. باش على اين ما دينا والو في ديك البنت، ما لقينا حتى شي حاجة، ما لقينا والو حتى شي حاجة. دازت واحد الشهرين، دازت واحد الشهرين، وفي ذاك الدوار وفي واحد الدرب اخر كاينه واحد السقاية ديال الماء، وديك السقاية ديال الماء وقريبه لديك الدار ديال ديك البنت اللي تقتلات. وديك السقاية ديال الماء الناس كاينين وحدين تيديو شي غنم ديالهم، شي غنيمات ديالهم، معيشينهم معاهم شي بقيرات ديالهم، تيديهم واحد الخلا تما تيسرحوهم لواحد المرجه، كاينه واحد المرجه تما تيسرحوهم. كاينه واحد السقاية ديك الماء، وديك السقاية فيها واحد ال pneu كبير ديال الماء، pneu، وداك ال pneu تيطلقوا داك الروبيني باش الناس ما يقيسهمش الماء، تيبقى يهبط وسط، عاد تيعمروا الناس منها وداك الشيء وهذا وهذا. شي وحدين جاو شي غنيمات غير يشربوهم تما مع الصباح، ويلقاو دري صغير مقتول تما محطوط في ذاك وحده كذا، واللي قتلوه حل عليه الماء، محلول عليه الماء. ناضوا الناس الصباح بكري دوك الاولين قشعوا داك الدري ميت، قشعوا داك الدري ميت، ناض الصداع كذا كذا. انا ديك الساعة كنت في الدار ناعس ما كاين حتى مشكل. الصباح مع 9 مشيت للخدمة، مشيت للخدمة تلقى البيرو انا مسدود، مولف تلقى محلول، مولف واحد الرئيس ديالنا كان رجل مزيان تيفيق بكري تيجي بكري، لقينا محلول. قال لك الدراري، قال لك وصل عليهم الدوار كذا، ذاك الدوار وصل عليهم راه مشاو لتما، راه تعلموا البارح في الليل وانت ما علم، تعلموا في الصباح بكري وانت ما علموكش. الصباح بكري عندك السيد القاب اللي اكتشف الجثة مع شي 6 الصباح، قال لهم ما علموكش. مشيت انا عندي موتور، هزيت الموتور تنقلب توصلت تما، حتى بان لي الجقال عاوتاني عباد الله. وصلت عند الدراري تما لاباس بخير كذا، تلقاو واحد ال bâche مغطين به الدري والدري، مشيت عريت هذاك ال bâche طليت فيه الدري بقى جوج، دري صغير عنده شي 7 سنين ومحطوط تما. اولي حنا باقي ما خرجنا قضية البنت، هي قضية ديال سول داك الشاف. قلت له ودابا تعطات لنا حنايا. قال لي ايه تعطات لنا. قلت له راه عندنا البنت. ايوا قال لك راه chef d'APJ ورئيس الامن الاقليمي قال لنا راه عيطوا عليا فاش لقاو هاد الجثة هادي، راه عيطوا لهم la permanence، و la permanence في الليل هما اللي la permanence اللي كانت شاده في الليل هما اللي مشاو عينوا الجثة في الصباح بكري وعلموا chef d'APJ، قال لهم فيقوا فلان، فيقوا فلان، ولا فيق العناصر ديالهم مشى لعين المكان ديال l'APJ، وصل على الناس ديال la permanence. قال لي وصلت عليهم. قال لي وقت لي وقت تهضر معاه تقول لي حنا راه عندنا جثه، حيت انت اللي درتي المعاينة، انت اللي غتبقى حاصل فيها. قلت له قول لي راه عندنا حنا جثة ديال البنت باقيين خدامين فيها. وقيلا قلتها ليه، قال لكم مالكم جبتوا اللي قتلها؟ ما جبتوا والو، خذوا هذه حتى هي. مصيبة كحلة عاوتاني، بحال عندنا كنازه عاوتاني، جبد عاوتاني في الخدمة. ها المعاينه، هزك الدري ديه la morgue، جاو عائلته، ها من البارح حنا تنقلبوا عليه، الليل كله حنا تنقلبوا والحومه كلها تتقلب وباقي فيهم الخلعة ديال البنت وهذا. والصباح تيصبح الدري مقتول تما. ما جبدناش البنت، طحنا في الولد. الولد تا هو باقي قاصر 6 سنين ولا 7 سنين مقتول. كيفاش عاوتاني هذا؟ وزعما وهاد القوم هادو، واش البنت يلاه تقتلت وباقي الناس ساهين على ولادهم، باقي الناس ساهين على ولادهم، باقي الناس ما خداوش درس. اذن هذا كيفاش هز الدري هذا وبعيد على البنت في ذاك الدوار نيت حداه، قراب قراب الحومه، لان كان واحد الزناقي طوال ديال ديك البرارك طوال، واحد الزناقي مضيقين وكذا وكذا، حداهم نيت تقريبا راه حي واحد وداه حط تما في السقاية، حط الدري. شكون هذا ولا شكون هادي؟ انا في السلسلة عاوتاني عيط على امو، عيط على باه، عيط على كذا، عيط على اختو، عيط على حقا واحد السيدة تجي، واحد خينا كذا كذا. ضربنا واحد البحث عاوتاني في شي 10 ايام على الدري. ولينا بحال شي واحد شدوه البوليس سكران، طلقوه واحد الساعتين وما عاوتاني شافوه خارج من البار سكران. هي هذه. وانتم البنت باقي عندكم ما درتو فيها والو، خدام غير تتخربقوا تجيبوا في عباد الله وتدخلوا وتخرجوا تدخلوا وتخرجوا. ها هي طاحت لكم روح اخرى هنايا. ولينا في المسؤولين تيهضر معنا تيقول لنا فين وصلتوا في هذه القضية ديال الولد؟ وحنا خدامين فيها، وديك البنت ما درتو فيها والو. محسوبة عليك، بنت وولد محسوبين عليك، جوج الجرائم محسوبين عليك. وغتقول لي ما انا بغيت السبت والحد، ما كايناش. انت الاولين الناس ما تعرفوش الشروط القضائية. غتقول السبت والحد، والله لا جلستيه طلب congé في ديك الايام، والله لا خديتيه. يقول لك انتم عندكم جوج ارواح وتقول congé، انت مالك واش شوية مقادين بقى. مريض ما تقدرش تقولها في ذاك الوقت، والله ما تقدر تقول مريض. تقول لها الشاف راني مريض اسيدي، ما تقول لي لا مريض لا مريض تخدم. ولا شتي شهادة طبية خرجوها منك، شهادة طبية درتيها بالعاني، عرفتي راك عندكم جوج ارواح ديال الشهادة الطبية. كان اسيدي يديروا بان يكون عليه بحث في الدار، يمشي بحث هذا الاجل كذا، يمشي ويبقى يراقبوه هذا وهذا، visite médicale طلعوا عليه تما باش مريض ولا ما مرض، باش ما يخرج فين ما يدير فين. كانت واحد التماره حلا ذاك الولد، درنا مع تماره تاعينا، والله ما عرفنا شكون اللي قتلو عاوتاني دارو تما. وهذا دابا هذا خانقو عاوتاني، والدري ما تعرض لا النصب لا الاغتصاب لا مولي بيه. اشنو هذا؟ هذه شي وحده مريضه ولا شي واحد مريض، قاتل متسلسل عندنا. بغينا نقولوا قاتل متسلسل. وخا الفكرة بكري في ذاك الوقت ما كانش مطروحة الفكرة ديال القتلة المتسلسلين، ولكن هذا قاتل متسلسل او قاتله متسلسله. هذا ضرب جوج، غنتسناو الثالث. الله بقينا تنضربو حتى سخفنا، والله ما لقينا شي حاجة، وخربقنا ذاك الدوار ولينا ساكنين في ذاك الدوار، جبنا نقول لك شي العشرات ديال الناس، واللي مشكوك فيه، اللي كذا، اللي طاطا، ما خلينا فين درنا. الدراري الصغار اللي تيلعبوا معاه، اجي واش كان معاك؟ لا ما كانش معاك، لا كان معاك. باش يلا دينا واحد النقيطه، واحد بنيه قالت كنا واقفين اللي حدا دارهم وجا واحد السيد وشدني من يدي، قال لي زيد يا بنيتي يلا حيدي من هنا، وطلقت منه وشد الدري بقى غادي هو وياه، ومن بعد هزو هكا قدام بابهم وهزو بقى غادي هزو ومشاو، وانا مطليت ما شفتوش. واحد السيد تيقول انا شفت واحد السيد خرج من هنا، شفتو غادي يبدل لك الدري ما عرفتوش، ولكن كان موتور متكي على الشجرة، نوض الموتور حط الدري قدامه ومشى. داك السيد تيقول صح، تيقول البنية قالت دا واحد الراجل، السيد قال لك واحد السيد دا على الموتور. داك السيد ديال الموتور عطانا بعض الاشارات بانه او بعض الاوصاف بانه هو الدري نيت. قال كي الدري هاش شفتو لابس، انا قلت ولدو ولا بنته، راجل طويل، يمكن حفيدو ولا باه، الله اعلم. واحد الدري هاش داير، هاش داير، هاش لابس، قال لينا اش لابس. راك شفتو، غير شفتو، انا شفتو هز الموتور وزاد خرج من داك الزنقة وانا جالس هنا في القنت. اذا هذا راجل طويل عنده موتور هو اللي تيدير هادشي. اوف، راجل طويل عنده موتور. قلب يا ما تقلب، شكون هذا اللي عنده موتور؟ كاع اللي عندهم موتور كانوا الناس عايشين بولادهم مزوجين كذا. واحد السيد تما في ديك الزنقة حتى هو عنده موتور، ولكن عنده مطلق مرتو، تيقولوا مطلق شي اربعة العيالات حسب ما وصلنا، اربعة تيتزوج وطلق، عايش مع مو، الدنيا هانيه، كاين حتى شي مشكل بيناتهم. واحد السيدة كانت قالت لنا حنا واقفين تما حنا ثلاثة الناس، وهي تجي عندنا وقالت لنا وشوفوا داك فلان تا هو راه عنده موتور، تا هو راه مرا لا مولاي بيه، يلاه راه ما تيهضر مع حتى شي واحد كالحمق. سولتوه وقلنا له فين هو، وكان شي ناس جايين، قالت لك المهم انا قلت لكم، وزاد ديك المراة بحال ما بغاتش شي واحد يشوفها تهضر معانا وزاد. حنا هذاك مرة الهضرة شفناها، ولكن كنا دزنا عنده، هذاك دزنا عنده ما عطيناش اهميه، ما زدناش. غلطه، نقول لك مرة وصلنا لل commissariat او سيري اللي حنا غنوصلوا عليك او جي عندنا الوقت فلان فلاني او نديروا معاه شي rendez-vous، لان جات بغات الخدمة في هذاك، بغات تهضر، ربما يكون منا شي حاجه، ربما كنا ناقصين، عملية البحث ديالنا ما كانش معمقة مع ديك السيدة بالضبط. تروبنا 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 مع ديك الروح هذيك. وما داز على تا 20 يوم، وتا 20 يوم ما داز، حداهم بحال واحد الزبالة تما كبيره، ديك الزبالة كلشي تيخوي فيها، عزكم الله، كلشي زبالة كانت. حيت دابا الحمد لله ولا في المدينة ولات زبالة وحده، مزبلة وحده تيرميو فيها الازبال المدينه. وبكري كان كل حي عنده المزبله ديالو وكل دوار عنده مزبلة ديالو، هادو المزبله ديالهم هنا، اخر المزبله ديالهم هنا، اخر كل وحدين عندهم مزبلة ديالهم، كاع الدنيا عامرة مزبلات. كانوا الناس ساكنين بجنب المزبله، بجنبها كاع الديور بلارك وداك الشيء بجنب المزبله، قطعوا ورمي الزبل هي صافي. واحد الدري مقجوج ومقتول، ولكن هذاك الدري لما تكتشف وجا عباد الله عاوتاني كالعادة وجا داك الشيء وهذا، ودرنا هيلاله كبيرة في المدينة ونط هيلاله علينا حنا بالضبط وعلى السلطة القضائيه، ولينا مستدعين واحد المجموعة عند السيد الوكيل العام باش تيوبخوا داك الشيء، ولينا جايين الناس من الادارة العامة للامن الوطني، ماشي جاو يبحثوا معنا ولكن جاو يغسلونا، وخا مشاو شافوا درنا هذه درنا هذه درنا هذه، هما راسهم عندهم ما يديروا الا يوبخونا، وخا درتوا انه تيبحثوا، عيطوا لي على فلان، عيطوا على فلان، بحال نقولوا مثلا بمثابة الفرقة الوطنية اليوم. هذه الفرقة الوطنية اليوم من تجي تبحث وتجيب معاهم المعدات وتجيب معاهم ذوي الاختصاص وتيجيبوا ناس مختصين في الهواتف، ناس بكري كانوا تيجيو بواحد الطوموبيل، تيجيو اربعة زعما السلام عليكم السلام، تيجيو يبرزطونا شوية ويوبخونا شوية وتاخذوا هذه وتمشيو في حالهم. هادشي اللي كاين. الحمد لله كلشي تبدل اليوم، المديرية العامة للامن الوطني كلشي تبدل. جاو هذوك دوزوا علينا ولا عندنا تهديد، راه ما لقيتوش غتحملوا مسؤوليتكم، غادي كانوا ديك الساعة تنخافوا من انتقالات، راه غنتقلوا، راه غيديروا، ولا تنشوفوا راسنا غنتقلوا ولا تنتفتفوا. دري مرمي بالزباله عاوتاني مقجوج، عاوتاني دري برهو صغير، حريره هذه مصيبة كلا. ولكن واحد السيد قال لك اودي انا شفت واحد السيد انا عنده شي بقر، عنده شي ثلاثة بقرات، فين تياكلوا؟ من الزباله، حاشاكم، ديك البقر تيطلقوا معاه في الزبالة تياكلوا تما، تيجيو الناس يرميو ديك الكواغاط وداك الزبالة وداك الربيع وداك الخضرة وداك التقشير ديال الخضرة وداك الشيء، تيجيو ياكلوا بالزباله. وراه بعض المرات تشوفوا الان باقي بعض الزبالة تدوز عليهم، تشوف بعض البهايم تيكونوا في العالم كامل، تشوف البهايم في الزبالة تياكلوا داك الشيء ولا هذا الغنم ولا داك الشيء ولا هذا ولا هذا. هذوك هما اللي تلقاهم تيذبحوهم، تيلقاو في الريه فيها ديك الكبده فيها الدودة، وما عرفت فاتي بوفرطوط فيها الفراشة والمصارف فيهم شي دوده وفيها داكشي، لان باين تيطلقوا في الزبالة تياخذوا غير المرض، تيجمعوا غير المرض وتيذبحوا تا هما، تيذبحوا تيتباعوا ودفع نهائيا، surtout مالين الذبيحة السرية تيتقدوها من تما. تيقول هذاك الساعة ودي انا. راه قبيلة شفت من جيت هنا، شفت واحد الكارطون بزاف مطوي، كارطون carré carton مطوي، شي واحد حطو تما. ولكن شفت واحد جاب واحد الكروسه بوعر، اي لو كنت يقلبوا في زبل، في الازبال، حاشاكم حاشاكم حاشاكم. جا وبقى يهز الكارطون، هزو وخرج من هذا تيجري وسط الزبل. تنقول هذا مالو تيجري كينحمق؟ جا كروستو وتيجري وسط ديك الزباله، خرج وهو بقى غادي داك الساعة بشوية بشويه، توصل ديك البلاصة اللي كان فيها الكارطون، هو يشوف الدري، هو اللي خبر به. اذا كاين واحد عنده كروسه تيدفعها، داك ديال تيجمع الزبل وتيمشي ديك المخاله، تيميخل القراعي ولا الميكا ولا كذا ولا كذا. وكان تما داك الراجل لاحظ بانه كاين بزاف الكارطون، مع شكون اللي رماه تما، وجا جمع داك الكارطون وداه، ها وخلى الدري تما، وخرج تيجري. ان شاف الدري من عراه من الكارطون او الكارطون ديالو، لا الله اعلم، mais هو اللي مشكوك فيه. اذا ما عندناش في المدينه، ما كانش عندنا واحد بحال هذا العدد الهائل اللي كاين دابا ديال البوعاره. راكم تطلعوا في المغرب كامل، مساكن بكراسهم تيدوروا. انا ماشي ضدهم، الله يحسن العوان، لانه هاد المزبله تكون داروا recyclage، يعاودوا داك، يجيبوا ذاك الكارطون يعاودوا يخدموه، والميكا يخدموها، والجاج يخدموه، وكل زبالة فيها معمل مجاور لها ديال recyclage، اعاده التدوير كما تنقولوا recyclage. كون دخلوا هاد الناس هادو تيديروا في الزبل، يدخلوا يخدموا تما، يدخلوا يخدموا تما، ما بقاوش عندنا الناس تيقلبوا مساكن في الزبل. راه كان تيقلب في الزبل من تيفيق مع الصباح، عنده وليدات، هو تيقلب تيقلب تيقلب، في الاخر تيمشي يبيع داك الشيء ب 50 درهم ولا 60 درهم. مؤسف مؤسف، بعد الناس تنشوفهم مساكن تيقلبوا في الزبل كراسهم داكشي، وبعد ما تيشوف تياكل شي حاجة لقاها. وهنا تنقول الناس اللي عطى الله عطاه، اللي شاط عليه شي خضيره مزيانه يديرها في شي ميكا ويسد عليها، واللي شاط عليه شي ماكله باقا صالحه يسد عليها ويحطها. بكري كنا تنبوسو الخبز وتنحطوه بجنب الطريق تنبعدوه، وكان تيشد الخبز تيفتو زعما الفريخات وكذا وكذا وكذا. واحد النهار كانوا في قنيطره ميريكان بزاف. واحد الناس، واحد ميريكاني، والله الا باقي في عينيا، كان تياكل كرواسه وانا واقف. هو شد واحد الطرف ديال الكرواسه هو، وهذا كان مزوج مغربيه، كان تيهضر شويه، بقى تيفهم لغتنا، وهز الكرواسه وقال لي داك الطريف ديال الكرواسه، داك القنتاني قاصح شوية هذاك، وهو يشدو رمية، هو يعفط عليه. وانا قلت ماشي مزيان تعفط عليه وكاكون فرتتي بصباطك غادي الله. هو يقول لي ايوا les fourmis، راه كاين des fourmis ما شتيهمش، اش غياكلوا هاد النمل؟ خصني نهرسو لهم. شوف العقلية ديال الناس، شوف فكرتها في ذاك النمل، فكر فيه، قال لك باش نفرتو لهم. حنا نفكروا غير في البشر ديالنا. الا كان قلت لكم خبز كارم في الميكا ديالو، خذي رشات عليك في البلاستيك ديالها كذا ديرها، راه واحد السيد محتاجها، واحد السيد غياخذها وغيستغلها ويمكن ياكلها ولا كذا ولا كذا. حنا لما قالنا هذاك السيد البؤاب اللي قلنا، اللي هضرت عليه دابا، بان داز من تم، اذا خصنا نعرفوا كي داير هذا البؤار. بقينا تابعين الطريق منين داز، منين داز. قلنا داز من هنا، داز من هنا. بقينا تنبحثوا، لقينا واحد مول الفاخر، قال لك ايه تيدوز قدامي هذاك واحد هاكي داير هاكي داير، واحد الراجل ايه تيدوز قدامي تيجمع عليا كاع الزبل داكشي. واخويا كان ما عرفوش فين ساكن، راه تيلبس واحد، كان عنده داك السيد واحد الجلابه ديال دوك الناس ديال الشمال، تيقطعوها من هنا من هنا، مدخلها فيه، قال لك لابسه. المهم بان لانه بحوايجو بان. الناس الفقراء تيتعرفوا بحوايجهم، ماشي بحالنا اليوم تنبدلو تنبدلو. بكري ما كانش التبدال، بكري ما كانش تبدل بزاف، ياك؟ بكري حنايا كنا معروفين، كنا صغار في الدرب معروفين بحوايجنا. راه هذيك الخميجه حمراء ادريس هذاك جاي، راه ادريس معروف بخميجته. راه ما كانش بكري بدل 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 بحال دابا. الناس ما كانش عندها، كان عند الاغنياء ما عرفت براسهم، ما كانش عندها. اذا هذا اللي عنده هذه الجلابه ديال الشمال ما عندهاش الكمام، ما يكونش منه 10، كان هو واحد. مشينا تنقلبوا عند دوك اللي تيشريو من عند البوعاره، دوك تيشريو من عندهم الكارطون والدجاج وكذا وكذا. مشينا تنشريو، تنقلبوا عندهم، مشينا تنقلبوا، تلقى واحد قال لنا هي هذاك فلان هو اللي عنده ديك الجلابه كذا كذا، وسميتو الجبليني، تيعطوا ليه الجبلي، هو من الشمال. لا، قال لك الشمالي، الشمالي ما قالش الجبلي، قالنا الشمالي، هو ما الشمالي. بقينا تنقلبوا، مشينا لواحد الدوار عرفنا فين كاين، ومشينا ولقيناه. الله، لقيناه، هزينا وكرستو، جبنا l'APJ. الشريف كنتي في الزبالة الصباح كذا كذا كذا، فوقاش مشيتي للزباله؟ مشيت له. شنو لقيتي؟ لقيت شي كارطون هزيتو. هزيتي كارطون، شنو اخر؟ واش سيدي واحد الدري تما. دري صغير ميت، خفت، هزيت كارطون هربت، خرجت تنجري. خرجتي تنجري من الزباله. مول البقيرات قالنا خرجتي يجري من الزباله. كيفاش انت دابا شفتي دري تما؟ اي سيدي، حاط عليه الكارطون، وانا شد الكارطون تنبيعو ومولاه جامعو طاويه، وهزيتو سيدي وزدت. والدري شفتيه؟ شفتو. ما عندي حد. لا سيدي، ما عندش. وفين مشيتي؟ واش غنقول لكم، مشيت بعد داك الكارطون، جيت في حالاتي. ومن بعد انا خفت، ما بقيتش كاع تنقرب لتما، خفت. ما سيدي، سمعت قالك شي واحد تيقتل الدراري، ما تيقتل الدراري. بقينا تنبحثوا مع داك السيد، هو الامان اللي عندنا، هو الامان اللي عندنا، هو داك السيد هو الامان اللي عندنا. ولكن داك السيد ما خلينا ما درنا معاه، وقلبنا ليه دارو وزيرناه وكذا، والراجل راسو خاوي. بعض المرات مسكين تيزيد يقول واش اش غدير؟ انا قتلته. وفين قتلتيه؟ ها قتلته تما. فين قتلتيه؟ تما. ها في ديك الزباله. كيفاش قتلتيه؟ ضربته وقتلته. باش ضربتيه؟ ضربته بالحديده. اين حديده؟ ضربته بحجره، ضربته بحجره. ولا مسكين بكثرة اللي درنا به وتخلع، قاتي خربق. ها اللي قلنا عليه يقول ايه، اللي قلنا عليه يقول ايه. الراجل مسكين خواف، خربقنا في دماغنا، وعنده جوج وليدات وعنده مراة. ما يمكنش داك الشيء يكون، ما يمكنش. واحد النهار جا واحد السيد عندنا، دخل عندنا la PJ، وجا هو ومرته، تيقولوا وسيدي حنا ساكنين في داك الدوار، وساكنين حدا ديك البنية الاولى اللي تقتلت، راه جيراننا، حنايا في ظهرهم، هما الزنقة ديالهم كا حنا الزنقة في ظهرهم، وبجنبنا ساكن واحد السيد، وداك السيد سيدي مطلق 4 العيالات، مطلق مع الدراري، ما تيولدش، ومشى دوز راسو قال لي انت ما تتولدش. ايوا والراجل خدام، ماشي ما خدامش، راجل خدام وخدام في معمل الكارطون، وعايش مع امو، وقعوا شي مشاكل هو وامو، وقعوا شي مشاكل، ونات امو فقد براكه على جوج، هو ولا تيدوز على الباب وهو على الزنقة الاخرى اللي ورانا، اي حل بابو على الزنقة اللي فيها البنت اللي تقتلت، امو بقات حاله الباب ديالها الرسمي في الزنقة ديال هاد المراة، وفرقت هو امو، فرقوه، وجابت امو لياجور وفرقات، امو تتعيش اغلبية مع بنتها. ايوا وسيدي امو انا صاحبتي، واحد النهار قلت لها ما كيفرقي مع ولدك؟ قالت لي هذاك راه غادي يديني الحبس طول عمري، هذاك المسخوط لما بعدش عند بنتي غاديني الحبس طول عمري، غيخرج عليا انا بالله والشرع، انا بالله والشرع منه. سمعي، قالت لها نوصيك واحد القضية، الا غدا وقعت شي حاجة على ذاك الولد ولا سمعت قتل شي روح ولا دار شي مصيبة، انني بريئة. هذا حيط بيني وبينه، دار حيط بينه وبينه. وتتقول هذاك السيد سيدي واحد النهار سمعناه تيحفر، حنا بيناتنا الدري، دري هو القصدير، وطليت من الدري ولقيته تيحفر، تيحفر عنده، وقلت بغا يدير شي حاجة، واش بغا يحفر بير؟ واش بغا يدير؟ عندهم غير رمل. ومن بعد سيدي داز نقول لك واحد النهار طليت عاوتاني لقيتو ردم ديك الحفره، ردم وجا دار عليها الدص، ودار عليها الدص غادي في الجهة ديالها هذيك الحفرة. والله سيدي لما سمعنا ديك الدريه كانت مدفونة وعاوتاني رموها، دخلنا الشك. وهو عندهم موتور، عندهم موتور. قال لكم واحد الراجل، حد هضره تدور، قال لكم واحد الراجل شفت واحد هذاك اللي هز الدري ديك المرة عنده موتور وطويل وكذا وكذا، وهذا راه ساكت. وراه نهار تصابت الدريه في الروضة هو غبر، ما جاش كاع المحالو، ما جاش، ما طلش. امو جات عند بنتها، هو ما طلش، ما طلش، ما بانش. والله اعلم. حنا هذا السيد ما عجبناش. امو قالت نهار سمعوه وقعت شي حاجة ولا سمعته طيح شي روح ولا شي حاجه، انا بريئة منه، انا بالله والصراحة. تورينا امو، قلت كنوريكم بعد بعد، انا ما حنايا تنقول لكم غير بعد. هاد الناس تيبان بحال شافوا شي حاجة وما بغاوش يقولوا كل شيء. انا مرة قالت حدا، قالت حفر حفره وعاود دردمها. هذاك السيد اللي كنا شكينا فيه، هذاك السيد اللي قالت لنا عليه واحد المراة دات، قالت وسولوا فلان مالو، واحد تما، هذاك راه تما راه جارهم، هذاك راه الاولاد لك مطلق اربعة وسلتت. عاد رجعنا كما ما خليتنا نكمل حتى الهضرة ديالها. ولكن هاد الناس جاو نفعونا بهاد الهضرة هادي، جيرانو، واخا هو البابو تيشوف هنا ويشوف هنا، ولكن كاين بيناتهم الدري داك القزير قدو يطلب واحد الجهة عليه. اذا حنا مشينا عنده بعدا في الليل، مشينا حنا ثلاثة في الليل باش نهبطوا مستور، ما لقينا شيء. دقينا تما، قال لك ما كاينش مو، قال لك عند بنتها. قلنا لهم ورينا بنتها، نعتونا بنتها. مشينا عند بنتها وفي الليل، وخرجت بنتها وداك الشيء. قلنا لها بغينا امك وبغيناك انت تمشي معنا. خرجت البنت عند راجلها، قالت والو بس تمشي معنا للكوميساريه ولا. قال لك اودي انا عندي طوموبيلتي بغيت نوصل عليكم الكوميساريه. قلنا بغيت تجيب لنا direct للكوميساريه. قال لك واخا. سمرنا في واحد القنت، حنا مشينا في طوموبيل civile حتى شفنا خرج بالطوموبيل، تبعناه من اللور، تبعناه حتى مشى للكوميساريه. خفنا يدوز شي جهه، حتى داز la PJ في الليل، خفنا يدوز شي جهة ولا يحط المراة في جهة ولا شي حاجه. دنيا زمان. وصلنا عليهم، دخلنا المراه، دخلنا الام. قلنا الام قولي يا لاله، انت هذاك ولدك مزوج؟ قالت سيدي مزوج مطلق اربعة المرات. علاش تطلق؟ الاولاد ما تيولدش. هي مزيان. وما كيف فرقتي معاه الحيط بينك وبينه؟ اسيدي انا باريه منه، انا بالله والشرع، انا بالله والشرع. ويتحيد فولارتها، ها انا باريه منه، انا باريه منه. لا دار شي حاجه، لا قتل شي واحد، قتل شي دري، دار شي حاجه، انا باريه منه. قتل شي دري، عاودي نعاود على الدري، شنو شفتي؟ واسيدي اش غنقول لكم، انا راه بنتي انا قلت لها، وبنتي تقول لها قولي لهم، لا قولي قولي ما سكتيش، قولي ما سكتيش. المراة قالت واحد القضيه، قالت لك واحد النهار عندها سمعت الغوات ديال الدري صغير تيغوت، غوت شي جوج مرات وقطع. عنده سمعت، قالت انا سمعت الدري غوت جوج مرات، الغوته الاولى دري صغير والغوته الثانية وقطع. وقلت ليه هكا، قلت ليه عيطت عليه، قالت لي ادريس ادريس واش عندك شي دري تما ولا؟ قال لا ما عندي دري، ودخل سوق راسك ماشي شغلك. قالت كان تنهرزني وكان تيعايرني ومن تيجي كان تيبقى يعايرني. ومن ذاك النهار اسيدي سمعت الغوات ديال ذاك الدري وسمعت الدري لقاوه. انا خفت على راسي. جات بنتي قلت لها شوفي، قول لي هذا انا معيشه معاه ما والو، انت اللي معيشاني، يفرق بيني وبينه هاد المحل نقسموه راه كبير، انا بابو ما ندخلش منه ما تدخلش مني. وتما قال لها يلاه بني، يلاه ديري عندك فلوس بني. وبنتي هي شات ياسر قسمت بيني وبينه. ما داروش الدري، ما داروش القصدير، لا دارت هي الياجور، بناو حيط بينه وبينه، بناو حيط زعما بحال قطعات معاه. وفين مشى دابا؟ قالت كاين، وفين تيغبر هو؟ والعلم لله، ولكن ما لقيتوش، ما لقيناش نباح. وسيروا لمرة تلقاو الله اعلم كذا كذا. عرفتي هنا قلبنا بدا تيضرب. مشينا ليه في الليل ما لقيناش، ما جاش. خفنا موثق والخبر شي غادي نقول راه جاو البوليس عند امك وداك الشيء. قلنا لاختو واش تيجي عندك؟ قلت ما تيجيش عندي. عرفتي سمرنا عليه تما لا غدا ما بان حتى 10. والله العظيم جالسين في واحد الطوموبيل، كل واحد تيشد نوبتو. فقتي فقت سير ضرب دوره شوف واش شعل الضو، فقتي انت سير شوف واش شعل الضو. وديك الساعة ما كانش الضو تما، تسعوا البوطات تيشعلوا النار تيشعلوا داك الشيء. تنطلو حتى مع 10 هو جاي بالموتور، هكا هو جاي. جينا عنده، دخلنا عنده، السلام عليكم. السلام، بخير لاباس. فيك انت اخويا؟ قال لك كنت عند واحد البنت عندي علاقة بها بغيت نتزوج بها، تتبات عندها. ايه في كاين هاد البنت؟ قال لك في الدوار كذا. مزيان، تعيش مع امك؟ اه. فاش خدام انت؟ في الكارطون. ولقينا عنده الكارطون، كارطون بزاف كارطون، وديرهم كوليات بحال هكا ورابطهم ودير وحده فوق وحده فوق وحده وحده فوق وحده وحده. قلنا ليه، قال لك اودي انا خدام مع الكارطون، فهمتي، وكل مرة نخرج معايا شي كارطونات ولا كذا ولا هذا، تكون تيطيح ولا من الكاميونات تيعطيوني، تنجمع ديك 60 كيلو 70 كيلو تنبيعها لواحد السيد. هي مال هاد البلاصة من الصا بلاصة اخويا كنت حفرتها وداك الشيء كنت غندير فيها. نعم، وكنت بغيت نزرع واحد الشجرة هنايا وما كتابش. حفرتي حفره كبيرة انت، كنتي هنا حفرتيها وسديتيها. علاش؟ بغيت ندير واحد الشجرة كريتوس هنا موجود، حيت كاين شي وحده بغيت نزرع شي وحده كبيرة نجيبها نضل عليها ساعة وثاني كنت مناقص وانا نردمها وداك الشيء. الكارطون اللي تلقى فوق الدري. عندنا الكارتون، تلقاه هو نفس الكارتون، جامع داك خينا، جامعو تما. دينا l'APJ، دينا l'APJ، عندنا ما يثبت. موتور طويل، شافوا راجل اللي هز دري صغير. جبنا الراجل اللي دار في واحد المحضر ديالو، شفت انا واحد طويل كذا كذا، قال كذا هو السيد اللي كان مركب الدري، ما كاين باس، هذا هو السيد اللي كان مركب الدري، هذا هو السيد اللي كان مركب الدري. خرجوا من الدم مركبوا. حنا الكارتون، الشهادة ديال داك السيد، من شادين الجوره ديالو اللي قريب تما المسرح الجريمه، قريب لهذا الضحايا بثلاثة تما. ام اللي تتقول سمع الدري ديال القوة جوج مرات، المهم تتقول لي في وجهه، تقول هي سمعت الدري، سمعته غوت عندك جوج غوتات وسكت. وانا سيدي خفت، انا سيدي خفت، انا بالله بالشرع من هاد الولد، انا بالله بالشرع. زيرناه، جلسنا معاه في الطابله ديك الساعه، اش غتقول؟ اعترف بما نسب اليه، قال لك حياتي كلها وانا تنتمنى نولد، عمري ما ولدت، وبنادم غير طالق ولادو. انا ولدي كنت ولدت ولد، انا ندير منه، ندير لي قصر، انا ولدي كون ولدت ولد نديرو ملك، انا ولدي كون ولدت ولد ندير كذا كذا. تشوف بنادم عنده الدريعه شيطين تيضروا قدامك في الزنقة ومبسخين مكرفسين ولادهم كاع ما تيديوها فيهم. يطلع لي الدم انا وكذا وكذا. شوف المرض اللي فيه، ما ولدش مع 4 العيالات وبغى يولد، وبغى يولد اي وجه كان بغى يولد وما وصلش. هو يولي عنده عداوة للولاد، حاجة كان تيتمناها ولا عنده عداوة ليها، ما بقاش تيحمل الدراري الصغار، ولا كره الدراري الصغار، ولا تيقتل الدراري الصغار. واعترف بالبنيه اللي هزها وزاد بها، واعترف بالولد اللي داه، واعترف تيقتلهم تما وتيتسنى يروح الليل، تيقتلهم تما تيتسنى يروح الليل. وعلاش هذاك بالضبط ديتي مع الكارطون؟ هذاك اش دار؟ حل واحد الكوليه ديال الكارطون ودخل فيها الدري وحطها كيما ملف، تيحط هو عنده واحد الكريصه صغيرة تيتسقى على الموتور، تيجمع فيها الكارطون، تيجمع تيدي يبيعو، حطها تما ومشى حط وزاد. اما مسكين مول الكروسه الاخر اللي جا، هذاك لقى الكارطون، هز الكارطون، جاب لي الله همزه، شاف الدري علق. هذاك الشمالي مسكين راسو خاوي والو، غاتكرفس ذاك السيد غاتكرفس. الحمد لله اللي ما قدمناش للمحكمة، كون بقى في التحقيق وجبد فيها. وهذاك اش دار؟ الدري تما ودا رماه تما. هذيك الطريقة الاول كما دار هو، تيقول ركبته في الكروسه هذه اللور وخاويه وغطيت به، ومن حق تما درت تنغسل يدي حتى ما كان شي واحد وطلقته وزدت. والاخر اللي تيقول اللي من بعد البنت هو هذاك اللي تيقول البنية، تيقول على البنية ردمتها هنايا في الدار وخفت الريحة ولا خفتي حاجة والوليده حاضياني من تجي وكذا، هزيتها وديتها رميتها للروضه. اي ردمها وداها عاوتاني، هزها من تما. التراب اللي لقينا فيها هو التراب ديال المحل ديالو، هزيتها هذيك الرمل الحمراء المعروفة، هزها وداها ورماها في الروضة. بحثنا معاه واش كاين شي دراري اخرين، بقينا تنقلبوا في المدينة واش كاين شي دراري اخرين. هذا كون خلينا غير يبقى يقتل والله ما يرصى. جاب الله ديك المعلومات ديال الناس باش تنقول المواطن حتى هو خصو ديما يساهم في الامن ديال حومته، الامن ديال بلادو، ديما يساهم بالمعلومه بالمعلومه بالمعلومه. الحمد لله اللي المغرب حارب دوك دور الصفيح ومازال تيحارب فيهم، حارب البلاد ومازال تيحارب البلاد. البلاد كان فيهم كاع المشاكل، كانت بقعة سوداء ديال الجريمة، ديال بيع الخمور والمخدرات، بقعة سوداء ديال الدراري غير مشتين، الدراري غير مطلوقين من ديك الدروبه، ها طلوقين من هنا لهنا. هو اللي اغتنم ديك الفرصة ديال هز الدري وزيد. هذوك الناس كما قلت لكم عاونونا بالتبليغ، بلغوا شافوا شافتو تيحفر، عنده علاقة بامو، امو كل سنة يقول انا بريء منه، لا غدا طاحت شي روح، بريء منه، لا تقتل شي واحد، بريء منه كذا كذا كذا. ولكن الام تتقول قالت لبنتي سمعت جوج غوتات ديال دري صغير عنده في براكته سمعتهم. هاد البنت تتقول انا اش غنقول، انا ما شفت والو، امي قالت لي واش نمشي عند بوس نقول لهم سمعنا غوته ولا كذا، هنا راسنا خاوين، راجلي قال لي بعدي من الزاد دخل سوق راسك، خلي الا كان تيدير شي حاجة دابا يحصل. اي العائلة ما قداتش تبلغ شي تبليغ به، ما تقدش لانه خوهم كذا، خوها ما قدرش لان ما عندهاش ما يثبت كاع اثبات تام، خاف بان البوليس يواجهوا مواجهة. انت قلتينا قول هذا، انت قلتي الحمد لله اليوم كما قلت لكم ولا تبليغ، بان بالتبليغ التليفون تيكون تبليغ بلا ما تقول سميتك. خبر البوليس بلا سميتك، الو كاين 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 كاين. وثاني هنا تنقولها ونعاود نقولها ونعاود نقولها ونقولها، الناس ديال قاعة المواصلات، الناس اللي تيتصلوا تيتلقاو المكالمات الهاتفيه، حتى شي حاجه، كل حاجة يعطيو اعتبار، كل حاجة يعطيو اعتبار، كل المكالمة هاتفيه، اي خبر جا يتسجل، ماشي الو الو شي واحد قال لك شي واحد ضرب شي واحد ما تيخربق علينا، صافي اخويا صافي يجي عندك البوليس تقطع عليه. وقضية مهمة وقعت الحمد لله، دابا ولات الامور مزيره، ولات الناس تبليغ شي تبليغ، ناس بلغونا هي وراجلها بخبار زوينة كانت حلت لنا وفرحنا من شديناه، فرحنا من شديناه، فرحنا بزاف. كما قلت لكم تنقول الله يرحم والديك اخويا، الله يرحم والديك من شديناك. بحال واحد النهار من على سبيل النكتة، واحد المرة كنا ما واحد الشهر ما شديناش فيهم موالين المخدرات بزاف، والمعلم قال لنا ما كيفاش مخدرات في المدينة وانتم ما شديتوش حتى واحد، واش تخربقوا علينا، واش تتعاملوا معاهم، واش كذا واش كذا. حنا اش غنقول للمدير العام الادارة العامة الوطني، خصنا واحد التقرير شهري نقول لهم شحال شدينا المخدرات كذا. خرجوا اسيدي تخدموا. خرجنا شدينا واحد خينا عنده واحد الطرف ديال 100 غرام ديال المخدرات، ان الله شدينا جبناه، قلنا للمعلم احنا شدينا واحد، ها هو شتي تهضرنا معاكم شحال عنده 100 غرام ديال المخدرات. ودخلنا قلنا اخويا الله يرحم والديكم، وقلنا لي راه انت اللي الله يرحم والديك، انت اللي يرحم والديك اخو شديناك الله يرحم والديك باش غطينا هذا الصداع اللي علينا. حتى هذا كان تيقول لنا اخويا مكتاب الله، تقول اخويا مكتاب الله، ما عندك ما دير، هادشي كتبوا لك الله، الله يطول عمرك. انت اللي نفعتينا، ان كنا علينا واحد الثقل ديال 3 ديال الرواح على كتافنا، ثقل كثير، واحد الضغط، ما بقينا نشوفوا ولادنا، ما بقينا نجلسوا، ما هذيك الساعة كنت عزري، بقينا نشوفوا عائلتنا، بقينا نمشيو للحمام، بقينا تمشي هذا، بقيت تمشي تجلس شوية على قهوة على قهوة، تمشي هذه la pêche، السبت واحد غادي la pêche، رجع من la pêche، طالعين طالعين واحد تماره كحلة، تماره كحلة، واعترف بانه مرض وقع فيه ديال كره الدراري الصغار. وكما تيقول هو في الهضرة ديالو الاولى، البراش تيدورو، انا كان عندي ولدي والله حتى كذا كذا، انا كان عندي ولدي والله ما نخليه يدير، هما تيدورو غاتينقزوا هنا موسخين حفيانين، لاش قتل الحيد كذا. وانفجر ديك الاعتراف ديالو انه تيكره الدراري الصغار، خصهم يموتوا الدراري الصغار اللي غتلاقي في الزنقة وكذا وكذا. ومشى وتحكم بالاعدام، تحكم بالاعدام ذاك الوقت، bien sûr ما تنفذش فيه الاعدام، بقى واحد المدة والله ما عرفت واش مات ولا بقى، حيت يمكن مات، يمكن الله في الحبس، لان حتى هو كان طويل ولكن صحته ما كانش شي صحة اللي غتقبل هذا الحكم الكبير هذا. نتمنى من الله هذه الرسالة تعجبكم، ونتمنى من الله باش بعض الناس يستافدوا على ولادهم الصغار، يستافدوا على الولاد الصغار. الولد الصغير حذاري ولا البنية الصغيرة حذاري، ما يبقاش يحل الباب هي قدام الباب، لا. الا كنت انا الدور ديالي مقابله الطياب ومقابله الشقة ومقابله كذا ومقابله الدراري، الخروج والدخول ديالو واش تدير تما، راه اذا كان غير في بيت وكنتي بيت عارفين اش يدير في البيت الاخر، ربما راه في الكوزينة راه غطيح عليه شي حاجة ولا كذا ولا الطياب ولا تهبط عليه الكوكوط ولا دار شي مصيبة، او كون في الزنقة راه لا يداو من تما، راه عندك يسحب تخرج تطلع عليه، عاود تخرج تطلع الثانية ما تلقاه شيء. راه كاين الدري، انا حنا كان عندنا واحد راه كان عنده بيكالا تيدوز مع الزنقة وتيقف قدام الدري، تيحطو قدام بيكالا تيدير تيدور بيه تيزيد. المرة تخرج تقول لك ولدي شفتو قدام باب، دخلت خرجت ما لقيتوش. والناس راه ما تيردوش البال، حتى واحد جاهز الدري صغير وزاد تيدوز باغي يبقى يشوف، راه داز واحد المدرسة، ما تيدوزو الناس هكا، جاتي عادي راجل هز دري صغير زاد به ولا كذا وكذا. ردوا بالكم وليداتكم والله يحفظكم، والسلام عليكم ورحمة الله. الحلقة ديالنا اليوم بعد الناس بعد المجرمين اللي غنسميهم مجرمين كانوا تيدوزوا عندنا في الشرطة القضائية لما تيتشدوا، والبحث معاهم والكلام معاهم والهضره معاهم المسطره تنصاوبوا لهم، كانت تتبقى واحد المعرفة بيننا وبينهم، تنوليو نعرفوهم تيوليو يعرفونا. لان من تمشيو شي زيارة للسجن دوك الناس اللي دازوا في la PJ تيوليو يعرفوك، تيعيطوا لك واسي فلان ولا باس بخير واصحى لاباس واش غدير وكذا كذا، تيعرفونا وتنعرفوهم، تتولي واحد العلاقة بيننا وبينهم، وتتبقى ديك العلاقة ماشي غير ملي تيكونوا عندنا في la PJ او تنديهم المحكمة او تيدخلوا الحبس، ولكن حتى تيخرجوا من الحبس. تيخرج من الحبس شحال من مرة حتى تيفاجئك واحد يتسلم عليك، لاباس بخير، كي داير انت، لاباس عليك بخير، خرجتي فوقاش خرجتي، وتدخل سوق راسك وكذا وكذا، بارك عليك اصاحبي، الحبس الحبس الحبس. تتكون واحد المعرفة ديالنا. بعض الاخوان او بعض الشباب تلقاو تصيدوا واحد المرة، تصيدوا في الحبس وخرجوا من الحبس وما تيديروا والو. وهنا لما كنت تنتلاقاو في الشارع كنت نطول معاهم شوية الهضره، هذه عادتي لحد الان، عادتي. تلقاه تنقول له دابا اش غتبقى دير؟ ترجع للحبس عاوتاني؟ واش غدير اصاحبي؟ دير شي هادي. واخو انا تندبر ندير شي حويجه، تنبقى نطيح عليه بعض الافكار. وانت دير غير ال détail يا صاحبي، دير ال détail وجلس في واحد القنت ليه وبدا تبيع ال détail. ما ال détail ما فيش، واخا ال détail منه حنا خديمه تعطيها لي bricole. دير ال détail، دير ال détail ودور به في القهاوي. انا نعطيك واحد 200 درهم، اش قلتي؟ دير واحد 200 درهم، دير واحد خمسة الباكيات ولا ستة وتبدا. تقول يلاه طول عمرك كذا كذا، تيديرها. بعض الناس، انا واحد العدد ديال الاخوان اللي ساعدتهم في هذه القضية هذه، ماشي غير في ال détail. هذاك اللي نوض تبيع القزبر والمعدنوس كذا، واحد دبرتيه في كروسه مثلا، كروسه ديال جوج رويض، تنقول لها انت استغلها، دير فوقها الخضرة وكذا وكذا. كاين بعض الناس ساعدناهم اللي يبيعوا ال fruits ونجحت العمليه. درنا له واحد مجموعة من الناس واللي تقريبا واحد 50% نجحت العملية ديالهم وبقاو غاديين في ذاك السيرة هذيك. تنتلاقى بهم بعض المرات كيبقى تيقول لي والله كثر خيرك السي خراز، باقي في ديك الحريفه، باقي تناكلوا من طرف الخبز وكذا وكذا وكذا. تتولي صداقه بيناتنا ومعرفه، لان كاين بعض الناس دخلوا الحبس غير تيزلقوا، دخل الحبس غير تصيد، غير داروا ليه الصابونه كما تيقولوا، تلقى راسو في الحبس. هو راه ماشي مجرم، هو راه مربي، راه ولد عائله، ولكن تصيد شي الصيده ما كانش على بالو وتيخرج من الحبس. تيخرج من الحبس كاين ما عنده ما يدير. هذاك خص واحد يحن عليه. انا تنقول الدولة دارت اعاده الادماج، اعاده الادماج دارته الناس من الحبس. اللي عنده الحبس طويل تيكون عنده الحبس طويل، وفي الحبس تيتعلم شي صنعه، وديك الصنعة تيخرج تولي يتعلمها برا. وخا هذه العملية للاسف ما نجحاتش، وما نجحاتش في المغرب، ما نجحاتش، ما نجحاتش، لانه كما قلت واحد النهار كان حبس سنترا في قنيطره، حبس اللي هو معمل. كانوا فيه تيصاوبوا الصبابط، كانوا النجاره، كانوا الحداده، كان ال matériel. كان الا ما خرج النجار يخرج حداد، الا ما خرج حداد يخرج خراز يصاوب الصبابط، الا ما خرج خراز يخرج تيصاوب الضوء. كان بحال التكوين المهني، وكانت ناجحة هذه العمليه. وقفات واحد الوقت، وقفات تماما. بغاو يعاودوا ديماريوها، ولكن ال démarrage ما كانش هو هذاك، ما كانش هو هذاك. ما بحال ما نجحاتش هذه العملية ديال اعاده الادماج، ما نجحاتش. هادو اللي عنده الحبس طويل، اما اللي عنده حبس قصير ديال 3 شهور 4 شهور ما درنا ليه والو. دخلنا للحبس يضرب 4 شهور ديال الحبس ديالو، عنده عامين يضرب العامين ويخرج في حالته. نبدا ندخل لا ادماج لهذه لا قرايه لا مولاي بوه، ها هو في الحبس يخرج يكمل الحبس ديالو ويخرج. للاسف، للاسف خاص سياسة اخرى ديال السجون، خصنا نعاودو نشوف السجون شي سياسة اخرى، ماشي هاد السياسة اللي كاينه دابا. نعم هاد السياسة دابا قاصحه، ايه حيدنا لهم الكفاح، حيدنا لهم ديك التصارع، حيدنا لهم. ولا ملي عنده شي عائلة بغات تصيفط ليه دوك الفلوس، دوك الفلوس ما تياخذها شيء، تيتعطى لمول الحانوت، ومول الحانوت اللي داخل السجن تيعطى شنو بغا. وشنو عند مول الحانوت؟ عنده البيض، عنده طاقير، عنده كارو، عنده شي حاجة بسيطه. تزيروا مساجين في هذه القضية هذه، ولاو تعرفوا ان الحبس ولا قاصح مزيان، ولكن هاد المسجون ما عندنا ما نديروا ليه كاع اعاده ادماج. نديروا شي اعاده ادماج بصح، نديروا شي سجون، شي مجموعة سجون تكون فيهم الصناعه. الدراري اللي تيدخلوا مثلا مول العام وعامين وباقي jeune، باقي شاب، باقي برهوش، ندخلوه للتكوين، التكوين داخل السجن. يوديو سجون هي فيها التكوين المهني، سجون هاد الضوء، électricien، هكذا هكذا هكذا. لان شفتوا دابا مابقاوش عندنا حتى المعلمين. بغيتي électricien تقلب عليه، بغيتي كلشي تيشكي، المعلمين ما بكاينش. الصناعة التقليدية تيشكيو، تيقول الصناعة التقليدية غتموت حيت ما كاينش الشباب اللي غادي يخلفنا حنا هما الصناعة التقليدية وغادي يتعلم هذه الصنعة. تمشي عند النجار تيقول فينا هو اللي غيخدم معاك، تمشي عند électricien واش كل هذا اللي غيعاون، تمشي عند ال tôlier يقول لك اودي فين هو الخدام، ما لقيناش. ما لقاوش الناس الخدام، ما لقاوش الصنايعيه، ما لقاوش الخدامة دابا كاملين. نتحداك تسير عند mécanicien، اقول لي زيد سي جوج دراري يتعاونوا معاك، فينا هما؟ ما كاينش، ما كاينش اليد العامله، la main d'œuvre qualifiée ما كايناش. انا قلت لك غير على الاقل نديروا السجون، نديروها تكوين المهني في السجون، تولي تكوين المهني في السجون. اللي دخل يدخل يخدم directement في السجن، ما يجلسش هنا في الحبس يبقى مجبد النهار كله تيتسنى عاوتاني ديك الفسحة ويتسنى الزيارة ويتسنى داك الشيء. يدخل صافي. هاد السجن فيه الضوء وفيه الطولي وفيه كذا وفيه كذا، هاد السجن فيه كذا، كل سجن على حده. يدخل يبدا عنده عام ديال الحبس، يدخل: اجي سيدي، عندك عام ديال الحبس، كذا كذا، شنو تخدم انت برا في الزنقه؟ شنو تدير؟ وانا ما تندير والو، انا كذا كذا. شنو الصنعة اللي بغيتي تتعلم؟ كذا كذا. دخل تعلم. الساعة يتعلم بزز منه في الحبس، ماشي بحال خاطرو. غيبدا الا ضرب عامين 3 سنين ديال الحبس هو تيتعلم، يخرج صنعته، يخرج خدام. انا هنا كنت تندير مجهودي مع بعض الاخوان اللي كنت تنتلاقاهم، تنعرفهم، ولاد البلاد، من تيخرجوا تنساعدوا شويه. كانت سهلة عليا نمشي مثلا تنشوف جوج رويضات ديال بيكالا ولا ديال الموتور، وتمشي عند النجار تنصوب ليه كروسه، تنقول له: انت دير عليها، دير خضرة ودير كذا ودير كذا، نعطيك راس المال، نعطيك 30 فرانك ولا 50 فرانك ودير راس المال، دير fruits ودير كذا وتحرك وكذا وكذا. كنت نعاون بعض الاخوان، نجحت لي العملية في واحد الوقت اللي كنت انا في الامن. كان ديك الساعة كل شيء الحمد لله سهل، ماشي من الناحية الماديه. كان هذا تنقول له: شوف لا شي جوج رويدات عافاك الواحد، خلينا نصاوبوا الكروسه، واحد الحبات بصوت الوالدين. تيقول لي: واخا با، قدر خذ هذوك راه هما. تمشيو عند النجار وصوبنا واحد كذا كذا كذا، تعطيه غير ثمن الخشب، تيصاوب لك هذيك الكروسه. اخوان حطيتهم في بعض المدن بلا ما نذكر سميتهم قدام باب ال marché. قلت لي: انت قدام ال marché دير القزبر، المعدنوس الحامض، فلفله حارة كذا، يلا ديرها. نديرها، تنديرها لي تما، تنعمر ليه، تنهضر مع الناس ال marché، نقول له: ودي خليه تما يبيع في ذاك القنت. تنهضر مع القايد، تنقول له: ودي راه ما عنده شيء، ذاك القنيت ديال الباب يجلس تما. ونجحات العملية ونجحات بعض الاخوان الحمد لله، يعلم الله. كاين باقي فيهم خدام ديك الحرفه، كاين اللي ربح منها، كاين، ولكن درنا شي حاجه. وهنا هاد القصة اللي غنعاود اليوم فيها واحد الولد خدمت معاه مزيان وعاونته ودرت ليه انا، كان مجرم، ودرت ليه انايا الفلفله حارة ودرت ليه الحامض والقزبر والمعدنوس قدام واحد ال marché وعاونته، وداك الشيء رخيص ماشي هذا. ولكن لا تسمع مثلا درت ليه الحامض والفلفله حارة وكتقول شحال؟ 30 فرنك، 40 فرنك، ولا عنده بزاف السلعه، غير 30 فرنك ولا عنده بزاف السلعه. ودير الكارو وجالس. كان هذا واحد حباس واعر داخل خارج الحبس، وكان الاغلبية على الضرب والجرح. ما كانش شفار هو ولا شي حاجه، ولكن كان الضرب والجرح. كان معصب لواحد الحد ما بحال واحد. وكان هو غير تيتلوى اگريسي لا گريسا، تيگريسي هذوك البزناسات. يمشي عند دوك مالي الحشيش ياخذ لهم حشيش الصحه، يمشي يهجم على واحد تيبيع الشراب يدي ليه الشراب، تيبغي يسكر، يدبس على شي واحد على اقل حاجه. ولكن ما كانش تيمشي الناس مثلا يجبد موس على مرا يدي لها سلسلة ولا واحد يدي ليه بزطام، لا، ما كانش هذا الشيء. غير عايش غير في ذاك وسط ذاك المجتمع ديال بحال المجرمين والسلاكت والمنحرفين، وتما تيخلق مشاكل. انا شفتو انا خدام، كان تيخدم لما تيجي la foire، ذاك la foire parc forain، تيجي la foire المدينه، تلقاه خدام مع دوك la foire، تيعرفوه وكذا. تعرفي شكون ذاك الصنف ديال الشباب تيخدم مع دوك الناس، غير هما تيخدم معاهم وكذا وكذا وكذا. تتقول دار عقلهم. تيمشي داك la foire ما تيبقى يتسنى شي موسم ولا شي حاجة ولا شي. وكان صحيح، ودرت ليه هذا هو الخضرة قدام ذاك ال marché وعاونته. والقايد قبل لي قال لي: خلي ما يقيسو حد. وكان تيبيع الكارو وكان تيبيع هذا، ولا تيبيع التنفيحه خفيه. وانا عقت به، قلت له: عندك التنفيحه راه من شي نهار يجيو يلقطوا عليك ولا كذا. قال لي: انا عندي با خراز في كتافي وكذا، باقي عاقل واحد النهار. قلت له: ما تعيق شيء. وخدام، قلت اللهم ديك البيع والشراء ديال داك الشيء ولا داك الضرب والجرح ديالو، دوك المدابزات ودوك كل ساعة يعطينا راه ضرب واحد، راه دابز مع واحد، راه كذا، راه جيرانه هجم عليهم، راه كذا. ما وهاد القضيه، هاد القصة نعاود لكم، هو اللي نفعني فيها. شنو هاد الجريمة هادي؟ واحد النهار جات عندنا واحد السيده، جات للدائره، وحنا ديك الساعة في الشرطة القضائية في ديك المدينه. وجات للدائره وجات تتغوت وتتبكي وتتقول لك: ولدي سرقوه ليا، ولدي صغير عنده 8 شهور سرقوه ليا. Bon، الدائرة دارت لها المحضر، جابوها لنا la PJ، جابوها مع ذاك البوليسي، هاز ذاك ال dossier ديالها في ذاك النهار، في ذاك الوقيته، وجابوه دخلوا la PJ، عطاو ال chef la PJ. قال لها: اش عندك؟ ما عندك؟ Chef la PJ عيط عليا، قال لي: خرجتي؟ نعم. قال لي: هاد القضية هذه، ضابط الشرطة انايا، قال لك: هذه القضية شنو فيها؟ دخلت ديك البنت واحد الحاله، ديك السيدة هذيك واحد الحاله. قلت لها: شنو؟ قالت لي: انا عتقني يا خويا، داو لي ولدي عنده 8 شهور، داو لي من الدار 8 شهور، داو لي ولدي. مرات تجي عندك وتقول لك ولدها داو لها 8 شهور، راه ماشي سهله، راه ماشي سهله، ماشي سهله، ماشي سهله. ديك السيدة خصها جواب اني، خصنا نقول لها: بسم الله، يلا نبداو نخدموا معاك دابا. ماشي غنديروا لها محضر نقول لها: شوفي، سيري حتى الغدا ان شاء الله واجي عندنا، ولا سيري حتى العشية واجي عندنا. ما يمكنش. ديك المرة خرجنا مع هذيك الساعة انا وجوج الاخوان اللي خدامين معايا، مشينا معاها. هي ساكنة في ديور الصفيح، ساكنة في البرارك، ساكنة في البرارك، واحد الدوار كبير ديال البرارك. الحمد لله ديك البرارك راه حيدوهم اصاحبي، راه كانت كارثة كارثة كارثة. دوك ديور الصفيح راه ما خصهمش، الا باقيين شي وحدين في المغرب راه ما خصهمش يبقاو، ما خصهمش يبقاو، ما خصهمش يبقاو، ما خصهمش يبقاو، راه فيهم كارثة. هذاك الشيء اللي كان تيدار في دوك ديور الصفيح، وداك السيبه والتسيب، واللي بغى يدير شي حاجة يديرها، وديك الولادات المتكرره، ولد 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 ولد، دوك الناس اللي غادي يدير براكه ويدير حداها كويزينه ويدير واحد المرحاض اصطناعي تصاوبو تما، ولد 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 ولد. الشتا ها هما عايمين في الشتا في الصهد، ها هما محروقين بالصهد ديال ديك القزير والبرارك. راه ديور الصفيح راه جهنم على الارض. الله يحسن هو الناس اللي باقيين عندهم ديور الصفيح، راه مصيبة. وكان الصداع كله تيجينا من دوك ديور الصفيح، من ذاك الدوار. كان بالنسبة للمدينة ذاك الدوار كان كبير، واغلب المشاكل خارجين منه، الضرب ورجع، السرقة، كذا، طاطا، اضرام النار، بزاف ديال الحوايج خارجين من ذاك الخنت هذاك، منه خارجين. مشينا مع ديك السيدة وكانت الشتا، مشينا معها وصلنا تما للدار. قلنا كيفاش كان؟ قالت سيدي ها هو هذا مخليها مع جده، ها هي. انت شكون اللي عايش معك في الدار؟ عايشه انا وجده وخويا، حنا ثلاثة عايشين هنايا. امي طلقت وتزوجت واحد الراجل، مشات معاه، عايشه معاه. فين خليتي الدري؟ الدري خليته انا مشيت للحمام اليوم، مشيت للحمام وخليته مع جده. خويا مشى للخدمة خدام، ومن جيت اخويا ما لقيتوش. شكون اللي تخليكم؟ فين هي جدك هذه؟ جات واحد جده مرا كبيرة، لا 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 باس بخير، صح لا باس. عاودي لنا كيفاش وقع. ولا وليدي انا جالس معايا انايا، رضعته، عطاتني امو قالت لي سخني الحليب، سخنته ورضع. هو من بعد درت لي السكاته فمو وزيدي يلا كملي، ونظفت ليه لتحت وكذا، وطويت وخليته هنا سيدي على البرد، وغطيته كذا وكذا. من جيت سيدي على انت فيك انت وليدي، اش غنقول لك، انا بغيت كويس ذاتي، مشيت جبت النعناع، مشيت جبت النعناع وجيت صافي. مشيتي جبتي النعناع جيتي وسديتي الباب، سديته وليدي بالساروت، سديته بالساروت. شفنا ان داك الساروت باقي خدام، غادي شوف الساروت ديال اللي عندك انت، ياك ما سديتي وانت ما سديتيش مزيان، سديتو اسيدي وديتو جبتو. كاين الدص، داك الدص تعرفوا داك الدص ديال البرد، داك الدص تما الارض مبلطه بالسيمه، شي اثار ما كاينش. الدار ديال بها الدار عندها هذيك البراكه، عندها براكه هنا، ولكن هذه البراكه بينها وبين البراكه الاخرى سور ديال الحيط، شي واحد دار حيط، كاين واحد ساكن جنبهم دار حيط، دار انه عنده براكه لداخل، البراكه شي ثلاثة البراكات ديالو ساكن فيهم داخل، ولكن مدور الدار مصورها اي ديال لها سور كلها مدورها بحيط. الدار اللي حداها من هنايا كاين قزير براكه، ولكن عامرة باللوايه، اللوايه كاينه بزاف اللوايه. الدار اللي من لهيه اللي حداهم ليه كاين طوله قزير، ولكن ديك الطولة بحال الطولة كبيرة واقفين مستفين. شي واحد دخل من هنا، شي واحد دخل عندهم هنا، ما يمكنش. منين دخل هذا السيد؟ دخل من الباب، خلى الباب محلول. ومن جيتي هنايا حليتي درتي اتاي، ايه ايوا، وشفتي الدري واش كاين؟ كان سيدي الدري. مشيتي جبتي النعناع لقيتي الدري كاين، إيه لقيتو، شفتيه كاين، شفتو كاين. وفوقاش الدري مشى؟ وانا سيدي خرجت قدام الباب هنا، خرجت قدام الباب غا تنفوج لهادشي ولا شي، من خرجتي قدام الباب خليتي الباب محلول حدايا سيدي، ما سديتوش الباب غير رديتو حدايا. ايه وبقيت تنهضر هنايا مع واحد السيدة. شكون السيدة؟ جارتي. شكون هاد جارتك؟ ها هي ساكنة ورايا. بقيت تنهضر معاها وكذا وكذا، وقالت لي راه امي مريضه، اجي تشوفي امي. وجرت الباب سيدي ومشيت شفت امها، طليت عليها ولقيت امها مريضه مهلوكه. قالت لي راه بغات تشوفك، وقلنا ودي الدنيا والزمان في يد الله، وتموت المراة ما تسامحوش معاها. مشيت سولت لها ورجعت. سديتي الباب؟ اي يا سيدي رديتو. لا سديتي بالساروت. لا سيدي جريتو. ومتى تجريه؟ تيتسد تيتسد. ايوا ولا بغيت تحلية تنحلو بالساروت. من مشيتي عند هاد المراة شفتيها ما سديتيش؟ لا ما سديتوش. شكون هاد المراة هادي؟ ياك ما داولك الدري، انت مشيتي تجيبي النعناع خليتي الباب محلول. لا سيدي، لقيت الدري باقي كاين. شفنا هاد الجار هذا اللي عنده هاد الدار داير بها السور، دقينا عليه، خرج واحد السيد، خرج على السكنة، قال السلام عليكم. السلام، بخير، انت جارنا يا سيدي، حتى سمعناك تتغوت تتقول لك الدولة الدري، يمكننا ندخلوا عندك الشريف؟ هي ما منعيش، انا مرتي يا سيدي، ولادي ها هما جوج ولاد صغار وبنتي كبيرة ها هي. شفنا واش كاين شي اثار ديال على الحيط ديالو، هذاك الحيط اللي باني هو بانيه بال ciment وبالمجيرو، واش كاين شي اثار ان كان الشتاء، ياك ما شي واحد طلع من تما غيخلي الاثار. تنقلبوا هذا، تنقول له ودي حنا تنقلبوا، ربما يمكن نقلبوا كذا، لا سمحتي تنقلبوا على الدري. قلبوا سيدي اللي بغيتو، حنا ما سقنا خبر حتى سمعنا الغوات. زدنا عند ناس اخرين اللي عندهم اللوايه، هذوك اللوايه شفنا، دخلنا للدار قلبنا لداخل، الناس عايشين تما، راجل ومراته ووليداتو. قلبنا ديك اللوايه، ما عندكش فين تطلع، ديك اللوايه معمره الدنيا، ديك اللوايه ما عندكش فين تطلع. درنا الاخرين عندهم داك القزير رقيق، الا الواحد طلع فوقه غادي يطيح، داك القزير غادي يطيح، داك القزير غيهبط، ولكن داك القزير ملاقي وحده مع وحده. هذيك الدار اللي من فيها ثلاثة البنات وامهم وخوهم، باقي عاقل خوهم cycliste تيصور موتورات، هذاك خوهم بقى تيفهم شويه. لما دزنا تما دخلنا، اشنو كاين كذا؟ قال لك شنو خويا اش كاين؟ قلنا له ودي حنا بوليس كذا، الدري صغير تسرق كذا، نشوفوا داك السور اللي بينكم وبين الناس ديال القزير. قالنا راه هو السور، ندخلوا نشوفوه. عندكم شي ورقة ديال الوكيل الملك؟ يا ودي اش ورقة ديال الوكيل الملك؟ دابا حنا غنمشي نجيبوك انت ورقة الوكيل الملك ونجيبوها وندخلوا. ما بغيتش ندخلوا، ما غندخلوش حتى نجيب ورقة ديال الوكيل الملك، بغيتي ندخلوا غندخلوا. بقى شوية تيفهم علينا. اتصلت انا بسيد نائب وكيل الملك اللي هو en permanence، قلت له واحد السيد اش كاين اش كاين الدار كذا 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 كذا. قال لنا خذوا الهوية ديالو كامله. خدينا الهوية ديالو كامله، عطينا سميتك اسيدي، حنا ما غندخلوا سميتك. خدينا الاسم ديالو داكشي، عطيناه ليه، عطيناه ليه. قال لنا من بعد دار واحد 4 ساعه، قال لنا دخلوا عنده، انتم عندكم امر دخلوا عنده، حنا عطيناكم باش تدخلوا عنده. قلنا له ودي حنا هضرنا مع وكيل الملك في التليفون وعطينا الهوية ديالك وقلنا ندخلوا عندك، واش غندخلوا عندك ولا ما ندخلوش عندك؟ الا بغيتي عاوتاني ما ندخلوش عندك، راه غادي تمشي معنا، انت غتمشي معنا وغتقول الاسباب ديال اش بغيتي تدخل، وحنا ولا بغيتي تشكي بينا وكيل الملك شكي بينا، حنا عندنا تعليمات باش ندخلوا عندك. كان واحد الرجل واقف تما جارهم، راجل تيفهم شويه، قال لي اصاحبي مالك على هذا الشيء هذا؟ انتم سارقين الدري الصغير. قال لي لا، اش بيننا وبين نسرقوا حنا؟ اش بيننا وبينهم؟ حنا ما تنهضروش معاهم كاع ولا تنحاشيو ليهم ولا كذا. تيهضر بواحد الطريقة بحال عنده شي حساب مع دوك الناس. ما عندنا معاهم هذه، ما عندنا معاهم حتى حاجه. قالوا خليهم يدخلوا الناس يشوفوا. لا انا يدخلوا، لا بغاو يدخلوا ها ما يدخلوا. عرف العين حمارت، عرف السيد بانه غادي ندخلوا فيه. حل مشينا داك القصدير اللي بينه وبين الاخرين، تلقاو داك القصدير من جهة القصدير ديال ما بين دوك الناس ديال واحد الحديقة صغيره، واحد النوار صغير غادي وكا زارعين شي نوار تما بحال جريدة صغيرة زارعينها بينهم وبين الاخرين. كاين داك القصدير، قلبنا ديك البراكات ديالهم هنا هنا، هذه ديال هذه، شنو كاين شنو كاين، ما لقينا والو. ديك الدار ساكن فيها هو ثلاثة خواتاتو، عندهم واحد الدري صغير، ولد اختو مطلقه ساكنة تما، وجوج خواتاتو كبار في العمر ولكن ما مزوجينش. وقلنا له سامي انت هو تجبد معنا الصداع دابا هكا وكذا، ما عندك والو، مالك انت دخلتي فينا الشك، والله دخلتي فينا الشك. ولا تخيل اصاحبي بنادم يجي يدخل لك لدارك انت ما داير والو. ديك الهضرة ديال دوك اللي تيصحابوا راسهم تعرفوا القانون، ما تعرفوا حتى زفته. المهم هذاك السيد كان عصبني انا تعصب، ولكن ما عطيتوش اهميه. بقى عصبنا، قلبنا الدار، مشينا في حالنا، مشينا في حالنا. شكون هذا اللي دا الدري عنده 8 شهور؟ شكون؟ ولينا ديك الشتاوات مدوزينها كامله، واحد 8 ايام ولا 9 ايام مدوزينها في ذاك الدوار في البرارك. راك تشوفوا البرارك، لا تيدوز وسط البرارك، دوك الطريقات اللي وسط البرارك كيدايرين بالماء، حتى انه راه داك الواد الحار كان تيخرجوا غير من تحت البراكه ديال القادوس، تيخرجوا تيكبوا ديك الطريقة تيدوزوا الناس. لا بغيتي دوز غير هز على سروالك ولا احسن حيد صباطك وحيد قاشطرك عاد دوز. حالتنا حاله في ديك الشتا هذيك، تنسول واحد بواحد، كل واحد تنسولوه. هذيك المراة الشارفه، هذيك الشيبانيه. اللي خلات مع سيده الام ديال الولد بعدا غير تتبكي مسكينه، غير تتقطع. هذيك الشارفه راسها كل نهار تقول لنا هضره، سلمت على فلانه كانت واقفه، لا مشيت لهنا وجيت، لا انا هذيك مشيت عند السيدة اللي مريضه، لا كذا كذا. هذاك خينا اللي هو ما بغاش يخلينا ندخلوا، اللي هو وراهم ساكن، اللي دخلنا ليه لدارو حتى اتصلنا بالنيابة العامه. هذيك اختو هي اللي جات عندها، قالت لها امي راه مريضه. عاود جبناها وقلنا لها شكون اللي قالت لك اجي راه امي مريضه؟ قالت لك فلانه. جينا عند اختو، اختك غتمشي معانا. وعلاش هاد اختي اش دايرة؟ قالت لها روح، اختك غتمشي معانا. عرفنا حنا الدري مخدوم غير تما، الدري مخدوم غير تما، لان شي واحد غتهزو في الزنقة تبقى غادا مشوهة، شي لعبات لعبت غير تما، غير في دوك الديور. جات ديك اختو، قلنا لها لاباس بخير الصحة لاباس، انت مشيتي عندها للدار؟ مشيت عندها، هي مشيت عندها حيت امي مريضه وامي بغات تشوفها. قلت لك عيطوا لي فلانه نشوفها، هي صاحبتي ونتوادع معاها، امي مريضه بزاف. ايه وجيت لقيت عليها ما لقيتهاش. عاوتاني جلست واحد شوية وجيت لقيت، جيت غندق عليها باش نعيط، لقيتها واقفة قدام الباب. وقلت لها اش كاين اش كاين، وديتها شافت امي، يلا نشوف امك. مشينا عندها للدار، لقينا واحد امها قدا قداش، هذيك عمرها ما تمرض وعمرها ما مرضت وعمرها ما غتمرض، الله يمكن راه ماتت وهي صحيحه. قلنا لها هذه اللي عيطت السيدة تجيبها نتسامح معاها، قالت لك ايه. قلنا لها انت كنتي مريضه هاد 4 ايام ولا 3 ايام هذيك، كنتي مريضه، كنت مهلوكه سيدي، كنت غنموت. انت قلتي لبنتك عيطي لفلانه نتوادع معاها، يا سيدي قلت لها عيطي لها نتوادع معاها نموتوا الزمان هذا. يا صاحبتي شكون الاخرين اللي عيطتي لهم الدرب توادعي معاهم؟ ما عيطت لحد، وانت هاد زيران كاينه وجيران كاينه وقدامك وكذا وكذا وكذا، عيطتي لشي حد باش يجي يتوادع؟ لا سيدي. مشينا حنا قلنا لها bon يلاه معانا، مشينا خرجنا تنطقوا لك الجيران، في اخبارك فلانه مريضه؟ لا سيدي ما اخبارناش. انت فلان اخبارك فلانه مريضه؟ تنطقوا لك الجيران اللي حداها جيرانها، اخباركم كانت مريضه؟ ما اخبارناش سيدي. ايوا انت مرضتي وصحاحتي من العجب، وانت عيطتي غير على هذيك، ولينا شاكين في ديك الدار، ولينا شاكين في ديك الدار. واللي زاد دخلنا الشك بزاف هي قصة ديك العائلة مع ديك العائلة. انا غنقولها لكم، عمقنا البحث تما وكان تنبحثوا، والبحث ليل نهار. ان البحث كاين ديال النهار هو اللي تيكون بالعلالي، تجي لواحد الحومه وتتخدم فيها. تنقولها الاخوان ديال الشرطة القضائية، راه كاين البحث ديال الليل وديال النهار. البحث ديال النهار تمشيو لواحد الحومه، تنبدا نبحثوا فيها، تنتصلوا بالناس الحومه، تيشوفوا لها كل شيء مباشرة، كل شيء تيشوفوا راه واقفين مع فلان فلان. كاين واحد البحث ديال الليل، انت تجي في البحث ديال الليل تلبس واحد الجلابه كما كنت تندير انا، تنهز معايا واحد النعناع في يدي، وترجع داك الحي هذاك معنا الاخوان ما بين شيء، وتنعيطوا لشي واحد في القنت، تناخذوا منه معلومات، تنقول شي واحد وصل علينا لهي القنت ديال الدرب، ناخذوا معلومات، تنشوفوا شي امراة عرفتنا تنقول لها عافاك خلينا نهضروا معاك، ولكن خرجي من الحومه سيري ليه ونهضروا معاك، حيت الناس عندهم ما يقولوا، ما تيقدوش يقولوا لك نهار الاول فاش تكون صداع هذا ويجي يقول لك راه كاين كاين كاين، ولكن الا عرفتي تعزلهم بوحدهم وعرفتي تتصل بهم خفيه راه غتاخذ منهم معلومات قيمة، لان ما يقدوش يقول لك انت تسولهم قدام الناس وتسولهم تما في الحي ويقولوا لك. كنا بهذه الطريقة هذه تنتقربوا من الناس وتنتعاملوا معاهم. جاتنا واحد المعلومات مزيانه خديناها من واحد السيدة، قالت لنا قالت خصكم تعرفوا واحد القضية، هذوك اللي ديك النهار ولدهم خدام تيحل فمو على الباب وما خلاكمش تدخلوا، وخدام تيهضر وتيتكلم، هذاك عرفتوا اش بيناتهم بعدا؟ هذوك راه هذاك الولد هذاك راه كان خدا ديك البنت، خدا ديك تصاحب مع ديك البنت اللي تسرق لها ولدها، هذاك راه تصاحب معاها مده ومتصاحب معاها وبغى يتزوج بها، وخواتاتو ما بغاوش يتزوج بها، هذوك خواتاتو هذوك راه جوج ما مزوجاتش، شوفي قداش ولاو قدهم قداش. تنهضر معاكم انا بحال ديك المراة كيفاش تهضر، خواتاتو راهم ولاو شرفوا ما تزوجوش، وحده اختو اللي تزوجت راه عندها ديك الولد ديك البرغوش، هذيك اللي تزوجت راه طلقت راه جالسة معاهم، وهذاك خوهم قال لي والو تزوج لي بغيتي ما تزوجش هذيك، وهذاك خوهم راه بقى تيمشي مع ديك البنت وبغى مده هو معاها، ايه ولدات معاه هذاك الولد هذاك راه ولداتو معاه ولداتو مخبي، وكانت تتسنى باش دير هو ويا الكاغيط. وقع شي خصام بيناتهم وداك الشيء، ما بقاش يدخل عندهم، ما بقاش يدخل عند ديك السيده. اذا تتلاقى معها في الخلا هو وياها. اذا حنا عرفنا الحاجة اللي كانت خصها تكون معروفة وباينه في الدرب، كلشي ساق الاخبار، وحنا ما ساقين الاخبار بانه هذاك اللي كان تيحل فمو هو راه كان غيتزوج هذيك اللي تسرق لها الدري. هو والد مع هذاك الولد، هذاك دات 8 شهور، ذاك راه والدو معاها، وخواتاتو ما باغينش يولدوا معاها، ما باغينش، وتخاصم معاها وما بقاش تيمشي عندها في ذاك الوقت. هذيك واحد الشهرين ما بقاوش يمشيو بعضياتهم. اش كانوا تيخطوا؟ واش كانوا تيخطوا؟ غادي يكمل معاها لان متابعه بالدري، الدري ما عنده لا اوراق لا والو. هي تتقول هذاك ولده، وكان قدام الجيران تيدخل ويخرج عندها، داخلين خارجين، الناس راه قالوا مجوجين. شو قطع عليها رجل، قطع عليها رجل، ما بقاش يدخل عندها. البنت هي من جات شكات لينا حنا. لما تنقول لها فينا هو راجلك، تتقول لنا اخويا انا هادشي اللي كتب عليا الله، انا كتب عليا الله، انا تعرفت مع واحد السيد وولدت مع هذا الولد وهرب عليا. علاش هي كاذبة علينا؟ ما قالتش لنا هذا الولد هذا راه ولد هذوك. علاش ما قالتهاش لينا؟ لانه من سنة بحثنا معاها وقلنا لها هذا الشيء هذا، قلنا لها انت عندك علاقة بهذاك والولد والده معاه، وعلاش قالت لنا وهرب عليا؟ قالت لي اخويا كان هو باغيني، هو باغي يتزوج بيا ومعترف بالولد، تيقول لي الولد راه ولدي وما غنتفرقش معاه، ولكن خواتاتو ما حاملينيش وخواتاتو خربونا وما بقاش تيجي عندي، وتيقول لي شوفي قدام الناس انا ما غنجيش عندك حتى ندبر راسك راسي وندير وانا cycliste وندير فاش نعيشوا انا وياك وزيد الدري ويلاه معايا، ولكن لما تشوهيني دابا تنوض عليا صداع. انا بقيت نتسناه ومن مشى لي الدري يا سيدي انا شاكا فيهم، شاكا فيهم. اذا سرق هو ولده وما عرفت سيدي، اذا شاكا فيهم. ما قلتيش لنا انت بان ولدو النهار الاول، علاش ضيعنا وقت؟ حنا دابا 5 ايام ولا 6 ايام ضيعنا الوقت، علاش ما قلتيهاش؟ وسيدي هو كان تيقول لي انا راه غناخذك، وحتى هاد الايام راه كنت تنتلاقى انا وياه، ماشي ما تنتلاقاش، تنتلاقى انا وياه، تيعطيني اللي خصني، مرة يعطيني 400، مرة 600، مرة 700 يعطيني، تيقول لي غير صبري. ودابا مشى لي الدري، هو براسو ما سمعني تنغوت، جاني تيقول لي فينا هو الدري، فينا هو الدري، فينا هو الدري. انا دوخني وجرني قدام الناس، يقول لي شوفي الدري تحطيه فين ما كان هذاك ولدي. قال لك هاد الهضره؟ اه قالها ليا. وراه جا معايا حتى ال commissariat، مجي نقيد، جا معايا ال commissariat وهزني بالموتور وما هزنيش من الدرب، قال لي سيري قدامي، وجيت قدامه وهزني حدا دار الشباب وهزني وجابني لل commissariat، ومن بغيت ترجع عطاني فلوس طاكسي وقال لي سيري قلبي وشوفي الدري فينا هو. وانت الزنقة عارفه بان الدري ولده هذا، حتى واحد ما يقد يقول هذاك مسخوط اسيدي، وتيخافوا منه الناس، وخواتاتو مسخوطات راهم ثلاثة. عليها حنا كنا شفنا الناس ما كنا تنسولوا فيهم تما، اللي عزلنا نهضروا معاه تيكحس يزيد اللور. المراة اللي قلنا نهضروا معاك لا تتحس تزيد اللور. ولا واحد عطانا شي خبار بانه هذاك اللي عنده علاقة وذاك الدري راه ولده، حتى واحد ما قالها لنا. واش هذوك الزنقة ما كانوش عارفين؟ كان داك الشيء خفيه. واش ما خصهم صداع، ما بغاوش يجبدوا هاد العافية للبوليس، ولكن بيناتهم راه تك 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 من تحتها تتفتح هاد القضيه. خدينا معلومات من جهة اخرى، عيطنا عاوتاني لداك خينا الفهيمي وجبناه la PJ، هزيناه وجبناه من الحانوت ديالو. قلنا ليه ديك السيدة كانت عندك معها علاقه؟ اخويا كانت عندي معها علاقه. والولد هذاك ولدك ولا لا؟ اخويا اش نقول لكم، انا من حملات انا جاني عجب الصراحه، انا من حملات جاني عجب، انا كنت عندي علاقة بها، تمشي معاها وكل شيء، وراه كانت تتبات معايا وداك الشيء، ولكن كانت تقول لي انا تندير الكينه، تندير كل شيء، حتى ولات حامله. ومن ولات حامله تشوف نديروا شي حل، ولدات وخلات الدري عندك، لا نديروا شي حل. شنو هو الحل اللي درتي معاها؟ المهم انا خصني نعرف الدري واش ولدي ولا ماشي ولدي. بقى تيخربق علينا وتيضربق. وهذه الشهرين قطعتي معاها؟ وانا قطعت معاها، انا تنديروا شي حل، واش نبقى انا معاه هكا وكذا. هو شنو وقع؟ خواتاتو ناضوا معاه صباط، قال لي هذيك لا. لما ولدت قال لي والو، قطع معاها، خليها هي والولد، دبر راسها معاه. ولكن هو كان تيتلاقى معاها، لان في المواجهة بيناتهم تتقول لي مالك ما تجيش عندي، ما تنتلاقاوش، ما تنجلسوش القهوة ديال فلان، ما تمشيوش اللي حداك تما حدا الحانوت ديالك، ما تنطلعوش في السده وتنجلسوا نديو من القهوة نديروه. وي وانا دابا لك انت ولدي، ولدي bon هذا ولدي، ولكن فين هو هذا ولدي؟ هذا ولدي الطفلة هي اللي ما اذا بغات، انا بغيت نقاد راسي وندير الكاغيط معاها وندير المسائل معاها، كاين الدري فين هو؟ خص الدري يحضر، فين مشى الدري؟ خصو يحضر. ايوا ولا هاد الدري اخويا، هاد الدري هذا خصو يحضر، واخواتاتك هما اللي داو الدري. وحنا ولينا فاهمين دابا بان اختك لما جات عند المراة قالت لها اجي تشوفي امي اللي مريضه، تما رجعتوا للدار حليتوا الباب، الا ما كنتيش معاهم انت خواتاتك بجوج، وهزوا الدري وداوه تما للدار. ولكن حنا كنا تنقولوا الا خرجوا الدري وداوه المرة المراة عند امه تشوف ديك المريضة، وجات وحده حلت الباب ودات الدري، راه ماشي غدور مع الدور، انا خصها تدخل تمشي مع الدرب الدور من ليه، ان ما عندهم الزنقة قريبه بعيدة الدور تبقى هازاه، ولا بغات تدور الزنقة تبقى هازاه على الدور. هما واخا مجاورين في الدريب كما تيقولوا، في ذاك الحيط اللي بيناتهم، ذاك السور اللي بيناتهم، ولكن بغات دوزها من الزنقة من ليه باش تدوز عندها. اذا المراة دارت الوقت بزاف، تعطلات فاش مشات تما لعندهم، هما ما يقدروش يهزوا الدري يديهم مع. جبنا خواتاتو في البحث ما كان غير انكار والبكاء، وحنا بالله وبالشرع، وحنا شبينا وبينه، وسيدي انا بغى يتزوج راه يتزوج بها، ولا ولد معاه دبر راسو. انا سمعنا قال لك اسيدي ولد معاك، قلنا سير ما تضيعش ذاك الولد وكذا وطاطا وطاطا. انا عيط لهذا عيط لهادي عيط لهذا، واحد المصيبة كحلة. واحد الليلة جا عندي الدري اللي قلت لكم اللي كان عنده ديما الضرب والجرح، اللي كنت درت ليه، اللي كان حباس ودرت ليه انا في واحد القنت، تيبيع القزبور، تيبيع المعدنوس والنعناع والشيبه، وتيبيع ال détail، وتيبيع الفلفله الحارة. انا درت ليه داكشي باش يبقى يدخل سوق راسو، ودرت ليه واحد الكروسه ولا محرك تما ولا محرك. جا عندي قال لي يا اخي عبد القادر بغيت نهضر معاك، وانا راه ماشي بالله ولا كذا، ولكن انت راجل بغيت نخدم معاك الرجولة. وكان تيهضر معايا قال لي سمعت داك خينا الطفل الدري ولدو ال cycliste داك العايق، قال لي هكا، قال لي داك العويق، قال لي سمعت واش بغا يداز مع البوليس في الباب وكذا وكذا، وهذاك الدري هذاك راه ولدو، انا قال لي تنشرب معاه وتنجلس معاه، الدري راه ولدو، وراه تمشور هادي باش ولدو مع ديك خيتي. ايوا قلت ليه شنو كاين؟ هو قال لي الدري فين مشى؟ قال الدري تسرق ليه، فين مشى الدري؟ ما قلت ليه انا تنقلبو راه اش كاين اش كاين اش كاين، ما لقيناش. قال لي المهم بيني وبينك، قال لي انا كنت جالس هنا في الليل حاط ال détail، قال لي راك عارف في الليل البنادم تيبغي يضيع الوقت يجي يضيعو معايا هنا في باب ال marché. حنا كنا ديما تندوزو تشرو قنيت، تنقول لي مثلا من الطوموبيل شايب فرق لك الشقله، تيجي يوقفوا معاه ولاد الدرب القنيتيه. قال لي وانا جالس بوحدي يا اخي عبد القادر، عندي واحد ليتيرو تنشرب ومريحه ال détail قدامي. قال لي تيوقف عليا وموطور هز واحد القفه، قال لي هز قفة، قال لي راه واحد 5 ديال ال détail، عطيتو ال détail، قال لي البريكه، قال لي الوقت اللي وقف اللي غنشعل ليه وانا نسمع الزقيه ديال الدري في القفه، وانا سمعت الدري زقا في القفه، دري صغير. قال لي هو انا ولد الموتور وزاد، قال لي زاد شعل واحد الخطفة، شعله مخطوفه وزاد، غير سمع ديك الدري زقا هو يزيد، عنده الدري في القفه. ويلي قال لي اقسم بالله وقفه كبيرة وهاز الدري، انا سمعت الدري زقا، قال لي في القفه، وخا الموتور نوض هو سمعت الدري تزقي في القفه، زقا واحد الزقيه دري صغير. يا صافي واخا لكن بس الصباح صبحنا على با ال cycliste خويا يلا معنا، وياك درتو لي المحضر وداك الشيء، الله معنا درناك محضر ما درناك محضر. دخلنا قلنا ليه الله يعطيك الصحة، كنت هاز واحد الدري بالقفة البارح في الليل، هازو في قفة وغادي بيه، منين دزتي منين دزتي منين دزتي، حنا بغينا نجبدو ليه ال détail، فين ديتي الدري؟ ويلي هنا الدري انا لا قفة تصاب عندي انا قفة ما كذا ما كذا. مشينا عنده الحانوت، لقينا عنده واحد القفه كبيرة معلقه، معلقه على الباب، وقفه كبيرة بحال حاطه تما باقا جديدة كبيرة. شنو القفه خاوية من الداخل. قلنا له ديك القفه غندير لك تهز بها الدري، وما كتهز لا دري لا والو، والشفرة ما عندي لا دري لا والو. نردوه، رديناه، دخلنا la PJ، زيت انا القفه درتها في الطوموبيل، مشيت عند داك خينا وال détail، قلت له اجي، قلت له اجي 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 اوقف على هذا الطوموبيل، وطل داخل في الطوموبيل واش هذيك هي القفه. قال لي واخا. جا وقف شاف، قال لي هي هذيك، والله الا هي بالله. قلت لي صافي الله يعاونك شكرا. قال لي مالو اش قال؟ قلت لي صافي من بعد بدل. هزيت رجعت عنده، قلت له ديال القفه كنت هاز بها الطوموبيل. الدري كان هذيك في القفه في الليل، في النهار اللي طار الدري، النهار اللي تخطف الدري، النهار الليله، ديك الليلة انت كان الدري عندك. ورينا الدري فينا هو، والله تتورينا الدري فينا هو بالله خطير. حنا نضربوا عليه بواحد الزيره، زيره بلديه، هاد زيره بلديه ماشي اللعب. الله ما نتفارقوا معاك بالله تيقسم ويلزم. هذيك الساعة ما عندناش اخويا مسرح الجريمه، ما عندناش شي بحال دابا، ما عندناش اللي غيجبنا بصمات، ما عندناش. عندنا الله ورمادات العماد. قلنا له والله ما نتفارقوا معاك تجبدنا الدري. صيرناه قلنا مشى في القفه وشاف. قلنا حنا عندنا مازال ما نقول لك، حنا ياك جبدنا القفه وجبنا لك الدري وغوت الدري، كان الدري تيبكي لك في القفه وانت غادي سايق بالموتور وديتي الدري، وحنا عارفين الدري فين كاين. والله تتقولها بفمك، تتقولها انت بفمك، انت تهضر وتقول انا ديت الدري هنا كذا كذا كذا. اش قلتي؟ ها هو الدري تتزير مزيان. قال لك المهم واش قتلتيه ولا اكبر رميتيه في الواد؟ انا ما رمي، راه كبدتي هذيك. وكبدتك فين هو؟ فين كبدتك؟ وراه كاين، وفين كاين الدري؟ وراه كاين، وراه كاين. يلا نمشيو لكاين. خرجنا هزينا في الطوموبيل غادي تنقول واش دابا كي وليتي راجل؟ واش دابا انت خدمتي الرجوله؟ ما سمعتيش في ولدك، ما بغيتيش تكرفص، والله العظيم زعما عبرتي من ديتي وكذا كذا كذا. هو دانا عند واحد خالته. عرفتي شحال مشى بداك الدري بالموتور؟ واش 40 كيلومتر باش مشى فيه حتى لواحد الدوار، بحال غادي على طريق طنجه حتى لواحد الدوار. وحنا نمشيو، حنا دخلنا عندك خالته دخلنا عندها مسكينه صافي ما يعاود ما عرف انا حنا شكون هما. زيدوا مرحبا مرحبا اهلا، عنقاتو بعدا هو لاباس، زيدوا اسيدي مرحبا. انا لا حنا PJ تاه PJ، حنا PJ البوليس بوليس. لاباس. قلنا له الدري ولده ها هو كاين اسيدي، ها هو. لقينا الدري تما طافين ليه مصوبين ليه مقادين ليه. هزينا الدري جبنا ديك الماكنه، تمشي معنا شريفه ندير لك واحد المحضر وكذا وكذا. وسيدي انا وليداتي هنا. قلنا لها القياده ما ندوك فين. زين كبر دينا له واحد القياده، درنا له واحد المحضر تما في القياده ودرنا لها، وكان حضور القايد كان حاضر معنا. وقلنا له يعطينا غير بيرو، درنا له واحد المحضر بستيلو تتقول فيه بان هذا جاب لي الدري نهار فلان فلاني كذا، وقال لي خليه عندك وكذا وكذا، انا مخاصم مع مو وهذا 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 وهذا. درنا لها محضر، خلينا مشات في حالها. جبنا الاخر تما تيقول تياكد تيقول ودي انا خواتاتي راه ما خلاونيش نتزوج بها، وانا راه باغي نتزوج بها، باغي نتزوج بها. تخيلوا من الوقت اللي جبنا الدري وعيطنا على مو قلنا لها تجي عندنا دابا، وجا عندنا مو ودخلات مو وشاف داك الدري وهزاتو بين يديها. يا صاحبي الله يسمحنا من الوالدين، انا وليت نقول عندك تقتليه، واه وليت تتغوت، واه تتغوت ديك المراة هذيك حالتها حاله. ديك البنت خدينا لها غير بزز. وعلاش ديتي انت الدري؟ علاش هزيتي الدري؟ مالك؟ شوف اخويا نقول لكم واحد القضيه، انا ضربت ثمن على ديك التريكه ديال خواتاتي، حتى وحده فيهم ما بغات تتزوج، وحده تزوجت ورجعت، اخرين ما بغاوش يتزوجوا. ما هما مهرسين لي حياتي، هما اللي مهرسين لي حياتي، هما اللي قالوا لي حيد لي الدري باش ما تلقى باش تدعيك. هما قالوا لي حيد لي الدري ما تلقى باش تدعيك. انا راه باغي ولدي وباغي مراتي، هاد مساخيط الوالدين. يلا قال لك انا الدري غتلقاه عندنا. واشوف اللعبة اللي داروا ديك ديما تيقول لي داك الدري حنا غنجيبوا لك، حتى ديك النهار قال لي هاد الدري هاك هزو حيدو من هنايا. زيد الدري وزدت به. جبنا خواتاتو بثلاثه، جبنا مو، صنتنا لمو بان ديك مريضه ما كانتش مريضه، وبان كان اتفاق بينها وبين بناتها بان دير مريضه، وعيطوا لها باش تقول لها اجي تشوفي السيدة مريضه. وكانوا تيستغلوا الفرصة حتى لقاو الفرصة ديال ديك مو مشات للحمام باش لعبوا مع ديك المراة كبيره، جابوها لعبوا لها ذاك الدور. متفقين عليه ثلاثه. الام تقول ما كنتش مريضه، ما كانتش، ما عندها ما تقول، ما كنتش مريضه. انا غير عاونت في ديك الخطه فيها مو خواتاتو ثلاثة كلهم دايرين خطه هذا، وهو كلفوا بديك المهمه: دي الدري عند خالتك، هاد الدري غتبقى ديما تيكبر تيكبر وكذا كذا كذا، هي راه ما غتاخذهاش وهذا وهذا. قدمنا كل شيء المحكمه، كل شيء تقدم المحكمه، راه تكوين عصابة اجراميه. يلا. عطيهم الابتدائيه، قال لك ديهم الجنايات، الجنايات. والله ما عرفت اش وقع لهم، بقينا شدينا فيهم. كانت كثرة التدخلات ذاك الوقت، وكثرة الجرائم، وكثرة ديما غارقين حنا بالخدمه، ديما غارقين بالخدمه. اللي تدير الحبس ما تبقاش تفكر فيه، تنهار تطلقك في الشارع. قد موجب الكذابه خواتاتو، سبحان الله العظيم. البنت لما تكتب عليها ما تتزوجش ذاك الوقت. اما دابا الزواج، يعني اليوم كتزوج كما تزوجت. اليوم الناس تيفهموا ان الزواج ماشي فرض، ماشي فرض الزواج، تزوجت ولا ما تزوجت الدنيا هانيه. راك عرفتوا كيفاش ولا. واحد الوقت البنات مثلا تيكونوا شي جوج بنات في الدار ولا بنت في الدار ما تزوجتش وكبرت، وتتلقى مصيبة مع مرت خوها. تتولي خوها زعما اذا تزوج بحال شي حاجه، مرت خوها ما خصهاش تهضر، ما خصهاش تتكلم، تحمد الله اللي لقات راجل وكذا وكذا وكذا. تتلقى داير مشوك على مرت خوها، وفي العائلة تتلقى تولي فيها الكره والحسد لان ما تزوجتش، وتولي تهضر في الناس، وتولي تهضر الناس اللي تزوجوا، او اللي ردها كما عافت، ما بقيت دافع حتى واحد، راه كذا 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 كذا. ذاك الوقت لا. اليوم البنات ولا يفهموا ولا يعرفوا بان الزواج ماشي فرض، كيتزوج كيما تزوجت، تطلق ولا دابا بغى يحمد الله يحمد، ما بغاش القاضي يزيد. وهادشي ولا في العالم كامل تقريبا. كما قال لي واحد السيد، 83% ديال الامريكانات مطلقين، فرنساويات، كلشي ولا مطلق، وهادشي ولا مطلق. ديك المراة اللي كانت بكري دير حضري الراس وضربي تماره وسكتي، واللي قال لك الراجل ديريها ولا يطلقك، وداك التهديد باقي غير في البوادي وداك الشيء. ما ندينا كلشي شتو واحدة بقات حاسه بداك الشيء. هما كرهوا خوهم، ماشي كرهوه، ما بغاوش خوهم زعما يتزوج هذيك. علاش ما بغاش يتزوجها؟ واخا هو دار ما لا خوها بغاو ليه شي وحده اخرى، ما عرفت شنو بغاو ليه. الكره اللي فيهم، الحسد اللي فيهم، ولا كلشي غادي مقدم المحكمه. غادي انا جبتنا هنايا التبليغ، بلغ على جريمه. شوف ذاك المجرم درت فيه انا واحد الخير وما نساهش، وما كانش يتعامل معايا ديما يجيب لي الاخبارات، لا لا، حتى ديك المرة وجاب لي اخبار طق. خليك الوقت اللي كنا واحلين واحلين في البحث، واحلين نجيب هذه كذا، واحلين، ما كانش يعطينا معلومات. حتى ان الحومه، ديك الحومه، داك الدوار، داك الدرب هذاك، ما كاينش اللي قال اكد لينا بان راه هذاك الدري اللي تسرق راه ولد cycliste. حتى ديك المرة اللي تلاقيناه في الليل وجبدنا وعيطنا عليه، قالت لك راه هذاك راه ولد. واش كاين؟ اش كاين؟ اش كاين؟ اش كاين؟ تبليغ محكم اللي عاوننا ودفع بينا لقدام. وهذاك اللي اكد لينا ان الدري سمع وبكى في القفه لما كان الموتور نايض، شعل ليه الاخر الكارو، سمع الدري تيبكي ولا كسيره. ما سمع الدري لما سرق الخبر، عرف الدري كان عنده وساعدنا عليه. نتمنى من الله هذه الرساله اولا تستافدوا منها. نتمنى من الله هذه القصة تعجبكم، والى حلقة اخرى ان شاء الله.